السلام عليكم اخوان، مرحبا بكم في الحلقة ديال السويعه بودكاست. معنا وسيم وتسخسيخ. اخويا وسيم، تسخسيخ، عندنا ال test الاولاني وقلة التكنولوجيا. المهم حنا راه غادي نديفلوبيو شويه. كي داير كلشي؟ حنا كنكتشفوا، كنتعلموا في نفس الوقت. هادشي اللي كاين. كنبارطاجيو وكنكتشفوا في نفس الوقت. problem solving وصافي. الحلقة ديال اليوم غادي ندوي على ال parcours، غادي ندوي على l'expérience ديالك نتايا، غادي ندوي على المجال ديال ال parcours، الثقافه، كيفاش الناس كيشوفوا، شنو هما les challenges اللي كاينين في البلاد في هاد الثقافة هادي، واش كاين une ambition مثلا، واش كاين دراري، كاين واحد زعما واحد الحب، الناس باغيين يتحركوا هاد العباد، زعما كيشوفوا بانه c'est un sport، واش كاينين des perspectives مثلا باش ان واحد يتبعوا يديروا comme une carrière. المهم غادي نديو ونجيبو في الهضره. هادشي هذا هو سويعه بودكاست. خويا، مرحبا بك، the floor is yours، تكل على الله. شكون هو وسيم؟ شنو هو ال parcours في المغرب؟ الله يحفظك با، شكرا بعدا على l'invitation، concept زوين ان شاء الله. انا صراحة ما كانش في راسي نكون invité. انا شفت la page، دخلت ابونيت وكذا، وتنتسنى نكتشف انايا fan ديال هذا ال concept، حيت كي تنقول ديما تنشوفوا مثلا، نهضر نقول على ال parcours، تنشوفوا غير ال performance، ولكن ما كنشوفوش شنو كيطرا وشنو l'histoire والهضره، حيت الانترنت ما كيوصلش كلشي. ولكن بحال هذا البودكاست هو rendez-vous زوين صراحة الله نقدروا. هذه l'idée. دابا حنا كنحاولوا اننا الفكره، وان شاء الله هذا البودكاست هذا يكونوا ناس وحدين اخرين في مجالات وحدين اخرين، وهذه بطبيعة الحال واحد الدعوة لاي واحد في اي مجال اللي عنده علاقة مع الشباب وعنده علاقة مع الرياضة وعنده علاقة مع افكار جديده، انه غيجي يدوز يحاول يدير واحد تسليط الضوء كيف ما غادي نقولوا، يعني على المجال ديالو اللي كيبان ليه هو. لان مثلا انا في ال côté basket كيبان لي ان كره السلة c'est un produit مثلا، ولكن ما عطيش حقه تسويقيا، ما عطيش حقه في بزاف ديال الحوايج، وحنايا كمغاربه كنخسروا فيها، كنخسروا كشباب وكنخسروا حتى في الوقت كيدوز، ما كنحقوش واحد الانجازات مثلا في كره السلة ولا، يعني كنبقاو voilà، ما كاين لا تطور، ما كاين حتى شي حاجه. هادشي اللي كاين. donc هذه هي الفكره. parcours خويا، parcours واش قاز، واش هو، شنو هو ال parcours؟ ال parcours اللي قلتي له، ال parcours كنضحكوا بها حنا كاع، اللي قلتي ال parcours تيهز راسو يشوف الفوق، يجي السطوحه ولا زعما شي واحد ينقز من شي سطاح. ولكن هادشي اللي الانترنت سوقوا ولا السوشيال ميديا سوقات، وممكن كما حتى حنايا وصلنا واحد الوقيته حيت ما كناش عارفين ان راه ماشي غير حركة بهلوانيه كيسميوها الترجمة ديال العربيه، ماشي غير واحد تيجي كيبقى يدير ال flex ديالو، ولكن ماشي حماد موس بحال كتشوف واحد. كان واحد نيت شي حد واقيلا داز في شي interview، شي حد من واحد الجامعه، وقال ان الاصل ديال الباركور حماد موس وكذا، وهادشي ما عنده حتى علاقة الصراحه. ممكن هو كان هادشي تسحب ليه، ولكن ملي كتقلب وكتعرف على ناس، وخاصة كاع الا تلاقيتي مع محدوم باقي حيين، تلاقيتي مع les fondateurs، les créateurs ديال هاد la discipline، تتولي تحلو لك عينيك على بزاف د الحاجات. المهم غادي نقول منين جات الباركور؟ تلاقيتي مع les fondateurs، منين جا ال plan ديال l'idée؟ l'idée الاولانية normalement كان واحد ال groupe ديال les jeunes في واحد الحي في فرنسا، في ايفغي، ممكن حتى ليس، الضواحي ديال مدينة باريس. دراري كانوا تيتجمعوا باش يحيدوا من tout ce qui est négativité، tout ce qui est crime، tout ce qui est drogue et tout. كيمشيو كيديروا، تيمارسوا، تيتجمعوا، تيديروا، تيقصروا كي تنسميوها، ولا كي تنقولوا لها حنايا في المغرب واش c'est un jeu traditionnel ولا ما عرفت كيفاش نسميوه، ولكن تنسميوه المغامرات. مغامرات. تلقى كل واحد دريبتهم كانوا تيتجمعوا ثلاثة الدراري، اربعة كذا، تيقول اجي نديروا مغامرات. شنو هما مغامرات؟ هو اجي نتمشاو مع الجنب ديال واحد الحيط، واللي وصل فينا حتى الاخر هو اللي ناضي. ولا مثلا تطيح الشتا مثلا وتتكون شي قلته ديال الماء في الحومه وكنحطوا شي بافويات وكذا، خاصك دوز بلا ما تطيح في الماء، اللي طاح في الماء كذا. القضية هذه، اسمح لي قاطعتك، المهم حنا هذه la conversation غتكون غادي وكنجيبو، ولكن نحاولوا ديما نخليو الفكره. دابا انت كدوي على. كيفاش بدا القضية هذه. دوينا على هذيك النهاريات مع child psychology ولا child development. يعني الدري كيحاول انه ملي كيبدا يكون هذاك داك le cercle social ديالو، كيحاول هو يبدا يفرض نفسه انطلاقا مثلا من ميكيات مثلا ولا des dessins animés. مثلا كيشوف واحد les super-héros، كيحاول انه يقتبس منهم واحد اللعيبات ويحاول حتى هو يجيبهم، وكتكون حتى هذيك كيحاول بنادم يفرض ذاته داخل واحد ال groupe، فهمتيني؟ مثال صغير في ال basket، كنا حنا مثلا ملي كنلعبوا، والقضية هي داخله في هادشي ديال المغامرات، كنا مثلا ملي كنلعبوا في واحد la salle بعيده، كنكونوا راجعين للدار، كنكونوا حنا مثلا خمسة ولا اربعه، و tellement حنايا في ال basket بنادم كيبغي ينقز vertical. عرفتي هذيك ال plaques اللي كيكونوا في الزنقة ديال مثلا شارع محمد السادس، شارع لا قيف ولا قيف، كنا كنجريو وكنبغيو نقيسوها، طلع وتقيسها بيدك وحده. ديك الساعة عندنا 12 13 عام. donc هذا كان واحد تحقيق الذات، وكتحاول انك تفرض راسك واحد le cercle social ديالك نتايا، quel que soit l'environnement ديالك. بصح هادشي اللي قلتي اخويا ايوب، كما قلتي تدخل هادو عوامل كتدخل باش تتحقق ليك ولا تتقاد لك واحد الشخصية ديالك من الصغر. تقدر تكون اما من انيم اللي ما تيخرجوش يلعبوا مثلا في الحومه وكذا، تتلقى عنده inspiration manga ولا انيم ولا فهمتي ذاك العالم ديال زعما source d'inspiration، وحتى كيفاش زعما تتقاد هذيك la personnalité ديالو بهاد les challenges على حسب الحومه فين كابر، واش هابط الحومه ولا تيبقى غير في الدار. هادو كاع عوامل تيدخلوا. ولا جينا نقولوا بحال هكا، نقدروا نقولوا ان شي حاجة اللي هي حاجة اللي غريزيه، بحال كنقولوا حنا مثلا هاد اللعيبة ديال المغامرات، تلقى دابا تلقى الى قلنا 100 واحد، تقدر تلقى 80 ولا 70 واحد في هاد ال 100 اللي فايتين داروا هاد اللعيبة ديال المغامرات في الحومه عندهم مثلا ولا. وعلما ان ماشي تجمعنا في شي groupe واتساب وقلنا راه كاين واحد الحاجة سميتها، ولا شي page انستغرام قالت لنا راه كاين واحد الحاجة سميتها مغامرات، الا بغيتي ديرها كيفاش غديرها ولا ما كيفاش كديرها. يعني واحد الحاجة اللي يمكن انا حسب ما تنقول ماشي sûr. واقع عليك كاين كت في découverte، يعني كاين شي حاجة اللي فينا حنايا في الغريزة ديالنا كانسان تاع خصك تستكشف، فهمتي، تعرف شنو تاخذ le risque. حتى هو حتى ديك تاع واجي تروديشا ولا كذا، تسمى كازا تروديشا ياك؟ اه تروديشا. هذيك اللعبة ديال تعلق، هادشي كامل داخل هو فينا في غريزه، ولكن حنا كانسان زعما وحضارة وكذا تنحاولوا تكادرينا في واحد يا تنحاولوا نسدو، لا ما كدارش، لا لا حشومه، انت طبي دابا بلحيتك ما خاصكش تحرك dynamique. voilà. وتا هاد القضية هذه ديال ال play مثلا، بحال دابا اللاعب ولا الحق في اللاعب هو محصور ولا محدود غير عند الناس اللي مازال صغار. يعني مثلا واحد مثلا الحياة ولا كبر وصل واحد 18، ماشي 18 عام، كتبقى تقول مثلا غير يلعب كره ولا هذا. ولكن le fait انك تخرج تلعب بواحد الطريقة ديالك اللي هي تلقائية وتغدي هذاك الطفل اللي فيك انت، بحال كان حنا المجتمع ديالنا بحال حسبها وقال بانها حشومه. وكذلك مثلا ال video games ولا بزاف ديال اللعيبات اللي malheureusement كيتحسبوا. نقدر نقول لك حتى الثقافه يمكن ما عرفتش شي من جا، ولكن حتى الثقافة ديالنا حنا ما عرفتش انا ما صراحة ما بغيتش نقول شي حاجة اللي تحسب عليا. اللي الثقافة ديالنا حنا في المغاربة anti-sport و anti-activité physique. ملي تشوف غير الام مثلا دري صغير وجا عرقان، بلاص ما تفرح ليه وتقول ليه واه فهمتي، خرجتي واحد السموم من الذات ديالك ولا développيتي واحد بقى لك واحد le nombre des muscles. ما قريتي. شوف كيف حالك بالعروقات، فهمتي. انا هذه ما كنشوف، انا نبقى نقول راه كاينه شي حاجة اللي فهمتي اللي ما عرفتش منين جاتنا ال culture marocaine اللي خلاتنا عندنا anti-activité physique. ودابا حتى كاين حتى العامل التوعوي. انا كيجيني الا نقدروا باش ما ندخلوش التوعوي بطبيعة الحال، الا غادي نجيو ندويو على شنو هما، لان الانسان حركي بطبيعته، حركي. بطبيعته، yes. بطبيعته حركي وبطبيعته حاجة غريزيه. غريزه. بطبيعته اجتماعي، ولكن over time الناس ولاو كيتحاولوا مع ال système ديال الحياة كيتبدل، الاولويات والاحتياجات ولاو كيتبدلوا، الدخول ديال المارشيات مثلا ولا هذيك ال product to consumer. يعني ساهل، بغيت قهوة غادي نمشي للقهوة عوض ما نمشي نهز القهوة ونطحن القهوه. يعني بزاف ديال voilà بزاف ديال ال processes نقصوا ولا limiter. الاختصار ديالها هو واخا زعما فهمتي حنا تجينا شوية dépassé، ولكن واخا فينا داك ال capitalisme ولا الراسمالية فينا هي السبب. هذا كيحتم على بزاف ديال الحوايج. هو حتى القضية كاين حتى العامل التوعوي ولا التربوي، لان l'activité physique ما عندهاش علاقة، ولا بالنسبة لواحد العائلات ولا هذا الا من رحم ربي، ما عندهاش واحد العلاقة تربوية ولا كيفاش ما نقولوا، ماشي روحانية ولكن mental health، يعني الصحة النفسيه. le fait النفسية ديالك ملي كتحرك راه كترتاح. كت déconnecter على tout ce qui est matériel، tout ce qui est capitalisme on peut dire. Voilà، donc كتلقى راسك نتايا، وبعض المرات العائلات ولا soit كيف ما نقولوا داك الجانب الاجتماعي ولا الاقتصادي ديال العائلة كيحاول انه يحطوا ماشي اولوية ضروريه، يعني باش انك يعني كاين احتياجات قبل من انك خاص تمشي تقرا باش انك دير، خاصك تمشي تخدم باش انك دير عاد تلعب. واللعب كناخذو حنا كلعب كمضيعه للوقت، ماشي باش انك اللي تخدم. كحاجة ثانويه. ولكن دابا راه عاد ولاو الناس كيردوا البال لهذا الشيء، ملي ولات ديك كيفاش غادي نسميهم، ملي طرات واحد ال rupture كبيره، والدري دابا تقريبا نقول لك انا كاع هاد ال génération جديد، الدراري اللي باقي دابا، شنو نقول لك، المهم هاد ال génération، ما بغيتش نقول Z، نقولوا Z، génération Z، بانهم فرطوا في tout ce qui est activité physique. واخا هما avançaو في شي حاجات اللي بحال كي قلتي دابا القراية ولا science ولا تكنولوجي، ولكن لقاو راسهم تياكلوا العصا. اما عاد دابا بدات ترجع la valeur tout ce qui est activité وكاع الحاجة اللي عندها علاقة بال sport. وكيبان لك دابا نتايا هذا سؤال، كيبان لك واش انت هاد les générations، ما يقدر يكون سؤال مؤامراتي، انا زعما conspiracy theories وداك الشيء، ولكن سؤال لك نتايا، واش كيبان لك كل جيل كيتحط ليه واحد الهدف باش كن testيو certains produits ولا لا، ولا باش كنخرجوا واحد le produit humain من هذاك الجيل؟ مثلا بغينا في الجيل Z مثلا انه ما يلعبش الرياضة بزاف، ولكن بغينا اننا ن investiو في tout ce qui est video games ونقتلوا شوية ديك العلاقات الاجتماعيه، donc غادي ن investiو بزاف في ال video games وغادي ن investiو بزاف في ال social media apps، ونشوفوا ال produit ديال الجيل Z كي غادي يخرج. واش كتبان لك؟ ممكن. كتبان لك القضية دي مثلا عندها علاقة مع الراسماليه؟ مثلا حنايا ال start of internet بحال كان شويه، ولكن was not affordable، يعني كان بنادم مازال كيخرج كيقصر في الزنقه، فهمتيني؟ جينا حنا بين وبين، اش كيبان لك هاد العيب؟ عشنا هكا عشنا، ولكن ممكن دابا كاع سهلت بال social media، فهمتي، مختزله في انستغرام، تيك توك، و les plateformes ديال streaming. دابا ولات ساهله، تقدر ت contrôla في اي لحظه، في اي زعما ما غاديش نقدر نقول لك لا صعيبة انها توصل ال majorité. دابا ولات accessible، يعني في اي لحظه. وكي قلتي نيت حنايا جربنا هذيك ال période اللي ما كانش فيها انترنت، وجربنا ال période اللي فيها انترنت، ما بقيناش كيفاش كنا فاش ما كانش انترنت. يعني حتى حنا ت influencينا، كرهنا ولا بغينا. بطبيعة الحال خاصك تواكب. زعما. خاصك تواكب. نرجعوا للخيط الاخر ديال الخيط ديالنا. هو ديما انا خرجوا على الخط نجيبو ضرب. ولكن في هذا الخروج على الخط كنجبدوا شي لعيبات مزيان. Donc البداية قلتي لنا في واحد المدينة في فرنسا. في Évry-Lys كانوا تيتجمعوا الدراري تيديروا مغامرات وكذا، ومغامرات شي شوية structurées، يعني كيديروا بحال هادشي دابا اللي كاين دابا ديال street workout، يعني préparation physique، la condition physique à fond مع des challenges، وصافي و développaوها. وكما تنعرفوا ديما فاش تيكون شي groupe، ماشي ديما ولكن غالبا فاش تيكون شي groupe ضروري ما كيطراو منازعات ولا شي كتفرق وكل واحد تيجد له chemin. كاينين اللي كملوا في la discipline، كاينين اللي عطاوها سميه اخرى. ولكن ملي تشوف الانترنت كتلقى ان السمية الاولى اللي كانت معروفة واحد الوقيته هي David Belle. تيقول لك ان مثلا في ويكيبيديا الا قلبتي تقدر تلقى David Belle مع شي واحد اخرين. و David Belle هو فرنسي، والاب ديالو واقيلا الا ما خفت نكذب من اصل فيتنامي. كان في l'armée، وعلى حساب ما انا ماشي sûr من هاد l'information، ولكن الا فايت سمعتي ب le parcours des combattants بال C، كتكتب بال C، parcours des combattants، هو اللي تلقى مثلا في القشلات في les bases militaires، تلقى واحد ال circuit فيه واحد السلوم، حيوطه، واحد المدريه الاولى، الثانيه، الثالثه. Yes، هذاك تيتسمى le parcours des combattants، تكتب بال C، PARCOURS. بعض المرات يعني ولدو اللي هو دافيد بيل حاول يخرج هذوك ال challenge، حاول يخرجهم من la vie urbaine مثلا، بلاصة ما يبقاو في هذاك ال circuit militaire اللي مسدود وكذا، ماشي accessible لكلشي، قرر انه يخرج يديروا challenge بحال تيلعبوا challenge كما كنا سميناهم مغامرات. تلاقى مع دراري اللي عندهم مثلا خلفيات تاع الاب ديالهم كان في مثلا في les pompiers، كاين اللي تيدير ديك ال martial arts، يعني كل واحد عنده واحد l'avantage في شي حاجه، وحاولوا يخلطوا وقادوا واحد الحاجة اللي سميتها الباركور، اللي تسمات الباركور، اللي هي à la base. هذه ال parkour ولات كتكتب بال K. Avec K، باش يردوها différent على شنو اللي كاين déjà في l'armée، واحد les concepts. اللي علاقة عندنا مع ال park، ال park ب l'anglais وقيله، حيت زعما وقيله انا علمت دابا بغيت نتخيبر شويه. لا، بصح بحال مثلا les Anglais، انا نعطيك الخط الزمني كيسميوها ال timeline. يعني هذا ال groupe، هاد الدراري اللي تجمعوا، اللي كان معاهم دافيد بيل، اللي تقريبا تسمى هو اللي عطى l'idée principale ديال راه هاد الحاجة سميتها باركور نردوها كذا. طراو شي منازعات بيناتهم، دافيد بيل قرر يجر طريقو بوحدو. ال groupe كانوا فيهم تقريبا شي سبعة اللي هما اللي كانوا في الفيلم اللي سميتو ياماكاسي، الى سمعتي به ولا فايت شتيه ياماكاسي، تكون واحد السبعة تيطلعوا l'escalade واحد العمارة باش يطلعوا الفوق يشوفوا ال sunset وهذاك الشيء باش. المهم فيلم اللي ما شافوش زعما زوين حتى لدابا تقدر تشوفوا صراحه. B13 اللي كان فيه دافيد بيل، B13 كان فيه دافيد بيل حتى هو تقريبا في نفس l'époque. صافي هي هذيك. دوك ياماكاسي بقاو مجموعين بوحدهم، الدراري تعزلوا بوحدهم، قرروا انهم باش ما يتسماوش انهم تيديروا نفس la discipline اللي هي سميتها باركور، اللي دافيد بيل بقى شادها وبقى تيروج لها في التلفازه ديك الساعه، في TF1، زعما في الصحافة الفرنسية ولا حتى l'international. بقاو تيتجمعوا باش يغيروا على سميه تاع باركور، سماوها art de déplacement، يعني فن التنقل نقدروا نسميوه. غير هو حاولوا يبدلوا شوية la philosophie تاع la pratique. الا بغينا نقولوا مثلا الباركور كلشي دابا اي تشوف اي mouvement، شي واحد تينقز من بلاصة ولا تيطلع من بلاصة كتسمى باركور في الانترنت، في ال social media. ولكن normalement كاينين trois types، trois différents types في هذا le parcours، ياك؟ نبداو من ديال دافيد بيل مثلا. دافيد بيل اللي هو معروف، le fondateur، هاد la définition تاع الباركور ب K تاع دافيد بيل هي خاصك déplacer من un point A واحد النقطة B، ما بين هذيك A و B كاينين les obstacles، كاين حيط، كاينه حفره، كاينه طلعه هبطه، تيخصك تمشي من A ل B في un laps de temps efficace fluide. يعني خاصك توصل من A ل B، دبر راسك، دوز على les obstacles بواحد الطريقة اللي تكون سلسه، فهمتي، ما تكونش معذب وما تعرضش le risque. ياك؟ دابا انا تندير لك la définition ديال la culture parkour، ماشي sport parkour. حيت après ولا sport، ونقدروا ديك الساعة نشوفوا كيفاش حاجة اللي تسمى sport ولا كيفاش ولا سميتو sport. دابا حتى لدابا في هاد ال timeline تنقول لك راه باقي غير culture، يعني باقي غير ممارسه، c'est pratique. OK، قلنا la définition تاع باركور هو تمشي من A ل B بالزربه، كاينين les obstacles، خاصك تطلع تهبط تمشي، المهم سالس. ال groupe ياماكاسي اللي هما اصلا من les fondateurs الاولين خداو هاد le concept، ولكن حاولوا يبدلوه شي شوية باش ما يبقاش، ما عرفتش باش نقول شي حاجة négative، ولكن باش ما يبقاش égoïste واحد شويه، باش ما يبقاش غير انت و obstacle. فهمتك. حاولوا يردها واحد شوية شي حاجة en groupe. شنو هي l'idée؟ L'idée ما نعطيك انا كاع ال symbole ديالهم هو ولا كاع داك ال symbole ديالهم: on commence tous، on termine tous، ولا on finit tous. القضية تنبداو كاملين كنساليو. القضية دي فكرتني في. في العسكر ديال الميريكان عندهم واحد ال slogan ولا المارينز كيقول لك no man left behind، no man. ممكن تكون inspiration من هذه. لا، غير فكرتني، تقدر تكون no man left behind. زعما مثلا عسكر خرجنا كاملين، ما تخلي حتى شي واحد. Powerful sentence، زعما شي حاجة اللي mentalité واعره. بصح نقدر نعطيك انا exemple، yes، نعطيك exemple خفيف. العام، الصيف اللي فات، تيسرات ليا ولا جاتني الفرصة انني نمشي لواحد stage d'entraînement ديال les fondateurs ديال اربعة من les fondateurs ديال parcours اللي هما des membres ديال ياماكاسي. وفي النهار الاول درنا session d'accueil كتسمى ولا session d'ouverture، درنا واحد شوية ديال ال condition physique، درنا واحد شوية ديال renforcement. سالينا la séance بواحد، عندهم واحد ال parc كبير ودرنا فيه مثلا واحد جوج دورات petites foulées، تقدر تكون فيهم شي 3 كيلومتر ولا شي حاجة هكا، كلها بال rythme ديالو، اللي تيجري بالجهد سوقو، هذاك اللي يجري بشويه، اللي كيتمشى، كل واحد تيمشي بال rythme ديالو. مشينا كنجريو، انايا صراحة الله ال rythme ما عنديش طالع، ولكن كاين واحد من les fondateurs اللي كبير اللي عنده تقريبا دابا شي 64 سنه، باقي تيتريني لحد الان، باقي كيمارس، يان هانوترا، بقى هو اللور. انا شنو درت؟ انا بقيت ندير petites foulées، قلت شوف، انا ماشي مع دوك les avancés وكاين موراي واحد من les fondateurs، يعني نتقل نجري معاه، من انا شاد معاه ال rythme. منها سالينا، هو يدير point ويقول لنا بعض المرات في الحياة ماشي خاصك مثلا تعاطف مع داك اللي ناقص وانت قوي، ولا انت لاباس عليك وهذاك اللي فقير، ماشي زعما تقل باش تبقى معاه تتوصل انت وياه، ولكن وصل، يعني سير à fond، عطية داكشي اللي قادر عليه واكثر، وصل عاد رجع. يعني كانوا الدراري اللي avancés تبارك الله ضربوا هذوك ثلاثة الدورات بالجد، وصلوهم ورجعوا باش يجيو معنا، باش يرجعوا معنا حنا اللي بقينا في هذه القضية هذه. كنت حتى في ميريكان، كنت واحد النهاريات في الوقيته ديال Thanksgiving كيديروا تركي، واحد السباق ديال خمسه. هو الفكرة ديال هذا السباق هذا هو انك في Thanksgiving بنادم كياكل بزاف والغد داك بيبي، كياكلوا بيبي وكيقصيو، يعني كتكون بنادم الثقافة ديالهم كياكلوا، كيديروا عشاء كبير وداك الشيء، والغد ليه الصباح ديالو كيديروا المدينه ولا des organisations كينظموا واحد ال 5 K باش بنادم يتحرك ويحرق شويه. باش يهضموا. وكانوا واحد الدراري ديال ال lycée طيارات جراو، عرفتي، مع ديمارا ومع السلام عليكم سالاو ورجعوا عاوتاني وما يوليو من الاخرانيين، هما الاخرانيين. وهي راه فيها جوج لعيبات، هي فيها بحال قلتي dégraissage مثلا، relâchement، فهمتيني، ولكن عاوتاني عندها واحد le côté humain social، انك حنا غادي معاهم، حيت في الاول حنا هنا الاول راه كيبان لك بحال بغاو يبانوا على صافي، بغاو فليكسي flex. صافي ما كتبقاش تشوفهم. واو. سبحان الله العظيم، حتى هي طلعت لي في الدماغ. ممكن تكون نقدر نقول لك انا مثلا الدراري اللي كيديروا ولا اللي كرياو ولا خدوا déplacement، l'inspiration ديالهم هي هاد le parcours des combattants زائد tout ce qui est discipline، mindset ديال les arts martiaux. Voilà. وكي قلت لك ان شي وحدين من هادو الدراري اصلا كانوا والديهم في les pompiers ديك الساعه، يعني كانوا حتى هما armés وكل، وفهمتي، وتيحاولوا يجيبوا، يعني تقدر تلقى هاد الفكرة جاية من شي histoire اللي عندها علاقة ب l'armée، ولا شوف عندها شي background مع يعني وصلنا دابا سميتو ال groupe ياماكاسي اللي كرياو. كاين l'art du déplacement. L'art du déplacement، OK. دابا ملي تنقولوا parcours تنسميو، تنقدروا نديروا بين قوسين دافيد بيل. OK، ملي تنقولوا art du déplacement بين قوسين كنقولوا ياماكاسي. ولكن هادو بجوجهم راه كانوا كيترينيو اصلا حاجة وحده. كان معاهم واحد الشخص، الشخصية الثالثه. ولكن في ال timeline كان هو اللي قريب لدافيد بيل عاد ياماكاسي. حيت كانوا بيناتهم اعوام، كان اللي عنده 14 عام، كاين اللي كان عنده ديك الساعة 18 عام، يعني كانت واحد l'intervalle وما تجمعوش في دقه واحدة وقالوا اجي نترينيو. بداو بجوج ثلاثه، الاخر جاب معاه ولد عمو. دافيد بيل عنده جوج ولاد عمامو فيتناميين الاصل وعايشين في فرنسا حتى هما زاو، فهمتي، زعما كان داكشي ماشي d'un seul coup، شوية بشويه. لكن في ال timeline كان دافيد بيل تبعو سيباستيان فوكان، عاد تبعوهم الكماله ديال ياماكاسي. هاد سيباستيان فوكان فاش شاف هذاك الشيء ديال فهمتي فاش طراو الروينه وداك الشيء، وما عرفت صراحة طلع حتى ال cursus ديالو professionnel شنو كان، مشى l'Angleterre، يعني هاجر من فرنسا مشى للانجليز. ملي مشى للانجليز جاتو شي opportunité ديال يدير شي publicité كبيرة، ما عقلتش واش ما عرفت مع شي بحال شي franchise، ما عرفتش بحال واش KFC، ولكن شي حاجة بحال هكا اللي عندها علاقة بالدجاج، chicken nuggets ولا شي حاجة بحال هكا. وباش يخدم بهذيك زعما باش يدير هذيك la publicité 100% parcours، ما كانش عنده الحق انه يخدم بهذيك السمية اللي يمكن دافيد بيل déjà روج ليها. ال manager ديال سيباستيان فوكان قال لي اش كاين ما كاين، بدلو السمية نسميوه Free Running، Free Run. OK، donc هنا كاع اللي تترجمها بعض المرات العربية جري الحر. عندنا ال parcours، عندنا دافيد بيل وال Free Running ياماكاسي، Free Running سيباستيان فوكان. Yes، دابا Free Running هو ال parcours مشى للانجليز. OK، عقلية انجليزية، ماشي العقلية فرنسية. Les Anglais كانوا ديك الساعة l'époque كانوا avancés بزاف في الجيمناستيك، وطلع لهم هذاك الشيء ديال ال compétition والميداليات و la structure اللي و les temps d'entraînement وديال ال stress اللي في ال compétition الجيمناستيك، بحال اللي قلتي صافي خلاوها ولقاو ال parcours، لقاو freestyle ما مزيرش، زعما ماشي structuré، ما فيهاش الضغط، free. كاين بحال الفكرة اللي بغيت نقول دابا، هو كاين هذاك التحرر من داك المكان ولا هذيك مثلا la gym خصنا نلعبوا غير في واحد ال périmètre مثلا ديال هذيك ال tapis، خصك دير واحد certaines roulades ولا certaines، فهمتي؟ مثلا في الباركور عندك plus de، وكاين تا le sens de créativité اكثر. يعني فهمتيني، كتقرا مثلا انت غادي تلعب واحد، انا على ما كيبان لي انا as an outsider، يعني من بعيد كيفاش كنشوف الرياضة ما فاهمش، تقدر مثلا انت عندك فكرة غادي تلعب على هاد اللعيبة هادي، ملي غادي تلعب بغات تبان لك واحد اللعيبة تقدر ترياجي عليها حتى هي، مع تنزل مع دير toucher واحدة اخرى، alors ما كانتش. ممكن ما كايناش la limite، كاين عندك la création، وحتى ماشي بحال الجيمناستيك اللي عندها واحد القرون وقرون ديال ال développement، وصلوا اش غادي نقول لك، وصلوا لواحد le taux ديال l'évolution اللي تتزاد حركة تتزاد تقريبا في 3 سنين 4 سنين، وصلوا la saturation خوت، فهمتي؟ ما باركور باقي فيه حركات، باقي دابا تلقى نقدر نقول لك كل سيمانه تقدر تزاد حركة ولا جوج. وحتى ما عندهم السميات، عندهم السميات. حتى l'environnement كيخلي انهم تحرر اكثر، وتقدر تلقى فيه بزاف. مثلا غتلعب مثلا في التروطوار ديال الزنقة، ماشي هو غادي تلعب مثلا في وسط عماره، ماشي غتلعب مثلا في parking، ماشي ياك؟ Donc حتى هذا كيخلي واحد الحرية ديال voilà. Yes، يلعب دور كبير في l'évolution وفي la créativité. يعني قلنا ملي قلنا دابا ديال فاش مشى الباركور انجليز ولا سميتو free run، كما قلت في ال définition الاولى، هي مثلا الباركور كنمشي من A ل B، خاصك تمشي توصل، ياك؟ هادي نسيت ما قلتها في l'art de déplacement، c'est un art، يعني ماشي ما غاديش نهضر لك في شي حاجة سميتها sport لا غير. خذ وقتك. خرجوا من هذاك الصداع الراس كامل، صافي. هذا c'est un art de déplacement، يعني تا داك l'espace عندك، هذاك l'espace ما عرفت كيف ما كان عندك، يا جرده يا حيط يا في الارض، كاع ما كاينش obstacle، عندك le corps ديالك تترياجي به، تاكسبريمي به داكشي اللي بغيتي انت تعبر عليه. OK، يعني ما عندكش لا A لا point A لا point B، تقدر تمشي C D E، تقدر كاع ما توصلش ل B، ماشي ضروري، تقدر تبقى غير في A. ولكن عندهم des valeurs، مركزوا بزاف على philosophie ماشي غير la pratique. Les valeurs فيهم بزاف، فيهم ال respect، فيهم teamwork، travailler en équipe، فيها زعما ما تكونش تفليكسي، خاصك الاحترام، يعني واحد شي شوية humain ولا social اكثر يعني. والاخر باركور راه تيبان لك انه واحد discipline صافي باينه، غتمشي من A ل B خاص توصل دغيا. وكما تنقولوا ملي تمشي من point A ل point B دغيا، راه ما تجيش تقول لي غادي نمشي ب salto، غادي ندور salto ولا غادي ندير free باش نوصل دغيا ل B، ما عندها حتى معنى. باش توصل لنقطة B خاص تحط يديك رجليك توصل، ما خاصكش تضيع الوقت شي حاجة démonstration. راك ال parcours باش توصل للانجليز، الدراري نكازا avancé tout ce qui est acrobatique، يعني الدراري عندهم les saltos، داكشي عندهم les salles gymnastique، trampoline، كان عندهم ديك حتى ال tricking ولا اكروباسي شي شوية غير ديال التايكواندو، كابويرا، المهم شي mélange بحال هكا. يعني كاع داكشي اللي فيه الشقلبات الهوائية les Anglais كانوا avancés بزاف. يعني خداو هذاك ال parcours، هذيك les disciplines ديالهم اللي وصلتهم سيباستيان فوكان، وقيلا حتى هما تكون وصلتهم mais par internet، يعني ما خداوهاش من عند هذاك اللي جابها باش ياخذوا les valeurs، ياخذوا la philosophie. صافي خلطوا التنقيزات مع السلطوات، ولا دابا هادشي هو اللي ولا م consommé دابا، واللي ولا تيتبراتيكا بزاف في العالم كامل، اللي تنقدر نسميوه باركور في الانترنت، ولكن هو normalement c'est du freerunning، يعني c'est parcours بالسالطوات ب tout ce qui est démonstration. وكنرجعوا دابا، حيت اللي قلتي كيتكونسوما في العالم كامل، حيت كنرجعوا l'idée ديال الحس المغامره. okay. حس المغامره، يعني بنادم كيبغي يشوف دوك المغامرات ديال هادشي. علاش كتلقى هاد les vidéos هادو viral مثلا في العالم كامل؟ مثلا اخر فيديو اللي وريتيني ولا اللي كنت صيفط لك، ما عرفت شنو هو، ديال الصويره مثلا. ديال. كاين واحد حس المغامره، وهنا كنحاولوا ندوي على جوج لعيبات اللي تا هما غادي ندوي عليهم من بعد، اللي هو واش ال parcours، la perception ديال الناس ليه، واش كيتعتبر رياضة زنقاويه، واش هاد les pros هادو كيعطيو الصورة مزيانه. اسمح لي عاوتاني على الكلمه، ولكن حنا غير كن لا. واش هاد الناس اللي هما très avancés في هاد الرياضة هادي، واش هذاك هو le milieu de performance ديالهم؟ يعني كيلقاو، حنا كندويو على l'environnement كيخليك انك تكون créatif اكثر. واش انك هذا هو le milieu اللي كيلقاو فيه راسهم اكثر؟ واش كيكون واحد كيف ما كنقولوا واحد خرق ولا عدم احترام مثلا حرية ولا espace public ديال الناس ولا espace privé ديال الناس، مثلا شي واحد تلقز ليه السطح ديالو ولا غادي تطلع عليه في شرجم وتعاود دير سطح. Yes، هذا point مزيان نهضروا عليه. غتعطيني خويا ايوب غير واحد نص دقيقه، نبرونشي غير التليفون في ال charge. بطبيعة الحال. كتبان لي انه تك. بسم الله. Yes، عودنا. بالنسبه لدابا اللي كيروج في الانترنت ولا الاغلبية كتقول ليه باركور، كيقول لك واش هذاك الشيء ديال السطوحه. حتى انا بعض المرات كنستعمل هاد la définition، واخا ما تعجبنيش وماشي ماشي ماشي هي احسن définition. تنبغي نوصل شي عند الباركور، كندير الباركور، ما عرفتيش هو دوك اللي تيبقى تيديروا السطوحه وتينقزوا من حيط لحيط. تنحاول ندير هاد la définition غير باش ندير زعما هذيك ال connexion، من بعد تنحاول نوصل شنو هو الفكرة ديال ال parcours. Normalement ال parcours ماشي هو السطوحه. انا قلت لك انا كاع دوزت دابا سيمانه مع les fondateurs، مع les créateurs ديال هاد la discipline كاع اللي هما اللي خرجوها للدنيا. ما طلعناش حتى شي نهار، ما طلعناش شي سطح، ما وصلنا حتى واقيلا يمكن مرة واحده، ولكن خلاو غير الدراري اللي avancés خلاوهم يديروا واحد le saut من حيط لحيط، تاكروشاو فيه وطلعوا، وهذاك الحيط بعيد من الارض تقريبا بشي 4 متر، وكان هذا هي زعما الحاجة الوحيدة اللي فيها، وهي حيت زعما خلاوهم باش ما يتسماوش انهم تيزيروهم بزاف ولا ما تيخليوهمش الحرية ديال يعبروا. Normalement هذه ديال تتسمى ال rooftop culture يمكن، ولا ال rooftop exploring، جاية حتى هي من الانجليز. علاش؟ حيت في الانجليز ملي كتجي تريني في شي parc مثلا، دير في شي parc ولا شي قدام شي مول، كاين شي structure فين تقدر تمارس الباركور، تيجي عندك sécurité، يمكن حتى كيطري حتى في ميريكان في شي بلاصات كيجي عندك sécurité كيقول لك ممنوع، كيحيدك من تما، يعني ما تيلقاوش فين يتحركوا. شنو علاش التاجؤوا السطوحه؟ تيسميوهم abandoned places، يعني بحال قلتي سطوحه في الانجليز واحد البلاصة ما فيهاش الحياة. Yes، ما فيهاش الحياه. تقول لك حنايا بالباركور وبهذوك les jumps وبهاد skills تنعطيو الحياة لهذوك البلاصات. زعما هادي philosophie باش فهمتي، زعما باش يبرروا هذيك الممارسه. والمشكلة هو هذا الشيء هو اللي كيوصل في الانترنت. كما قلنا في الاول كتوصل la performance، ولكن ما كتوصلش l'histoire وما كتوصلش la discussion مورا ديك la performance. واحد في مراكش طلع عليه واحد نقز من سطاح لسطاح، غادي يمشي حتى هو سطاح وغيحاول يبيزير نص ال plan، ولكن هو راه ما عرفش ان هذوك اللي مشاو من سطاح لسطاح راه كيتريناو 10 سنين 15 عام، وما كيديرش واحد le saut من بلاصة عالية لبلاصه عالية حتى تيكون في الارض مطيبو. يعني تيكون الغلط الا دار 100 répétitions، هذيك 100 répétitions تكون فيها zéro غلط. ياك حنايا مثلا فاش وصلنا ما عرفناش انهم راه مساكن غير مثلا ما قلت مساكن غير ما عندهمش فين يبراتيكيو، وطلعوا لهذيك البلاصة اللي هي تقدر libre فين يبراتيكيو دغيا تتخباو دغيا تيدوز. حنايا حيت واو، حيت تشافت مليون مرة plan اجي نديرو حتى حنا بحال هكا، يعني كنتبعوا غير la façade ولكن sans savoir qu'est-ce qui se passe derrière ولا l'histoire derrière. هذا ديال السطوحه. بالنسبة للدري ديال تيجيو عندنا بزاف، بعدا في مراكش تيجيو عندنا بزاف ديال les athlètes لا professionnels ولا دراري تيكونوا avancés، تيجيو تيبغيو يترينيو معانا هنايا، تنديهم les spots. spot هو زعما البلاصات اللي تنقدروا نترينيو فيهم بزاف تاع التحديات ولا بزاف المغامرات، بلا ما يجري علينا شي واحد ولا بلا ما زعما بلا ما نتعرضوا بزاف لل risque، تنسميهم spot. تنترينيو معاهم النهار الاول الثاني حتى تيقولنا واش ما عندكمش شي roof gap، يعني شي تنقيزه من سطح لسطح. تنحاولوا نشرحوا لهم انه راه السطوح عندنا راه ماشي بحال عندكم نتوما، راه السطاح في المغرب راه واحد المكان اللي فيه déjà الحياة، ما محتاجينش حنايا نمشيو نعطيو الحياة. ساكنين فيه عائلات تلقاهم كاملين ساكنين في بيت اللي كاين في هذاك السطاح، اللي بحال الدرينات ديال الصويره. صيفط هذيك المرة message انا متبعو الدري الماني سميتو امير شي حاجة، شتو كان تيجي غازو ديما، حيت les vols رخاص من الالمان سميتو اكادير. يعني تيجيو ماشي غير تلقاو بزاف ديال les pro-athlètes تيجيو من الالمان لاكادير مرة في الشهر، جوج مرات في الشهر. المهم صيفط ليه في privé قلت ليه زوين زعما راه متبعاك وهادشي اللي دير راه زوين وكذا، غير وكان حاول ترد البال هذوك السطوحه راه بلاصات اللي فيهم الحياة ديال الناس وكذا، تقدر بحال ينقص شي سطاح ترى لك غير في top challenge، ولكن راه بحال دخلتي عند شي واحد للدار ديالو البيت ديالو، تقدر ال réaction ديالو ما تعجبش. راه دابا في الثقافة ديالهم ولا في القانون ديالهم عندهم trespassing، هو trespassing هو واحد ما عرفتش واش جنحه ولا جين، ما كنعرفش شنو هو الفرق بيناتهم انايا قانونيا، ولكن trespassing هو ملي كتدخل لواحد ال property ديال واحد السيد بدون الموافقة ديالو، بدون الموافقة ديالو، سواء بغرض انك تدوي معاه ولا تبيع ليه، تدق عليه وتبيع ليه شي حاجة ولا يعني trespassing. هادشي ماشي، هادشي غير من جهة الباب، ماشي حتى من الفوق ديال لا هادشي ماشي حتى من السوق. وكاينين عاوتاني مثلا ديور كتلقى فيهم واحد ال sign ديال no soliciting، يعني خويا ما تدقش عليا، هذيك اللي ما تحطهاش، ما تشديش عليه. donc هما عندهم الثقافة هذه، ولكن واش مثلا كيشوفوا مثلا الدول وحدين اخرين pas forcément المغرب انهم كاين هذا العامل هذا ديال الطيران مثلا، les vols ساهلين وهذا، واش كيشوفوا بان ما كاين زعما it's okay، ما عندهمش واحد الدراية بالثقافة، الثقافة ديال الغير. اي حتى هادي ديال زعما تيبان لهم ان راه يمكن تتسحب لهم السطوحه راهم abandonnés، يمكن حيت تيشوفوا بعض المرات الاغلبية ديال السطوحه زعما ما مارجينش فيهم الناس ولا كذا، وتيتسحب لهم صافي راه ما فهمتي، راه abandoned place، يعني يقدر ينقز ليه ويرجع دغيا ولا. المهم le cas ديال هاد الدري فاش قلت ليه زعما راه يقدر ينقز شي عند السطح ديالو ال réaction ما تعجبكش وتقدر تكون grave، قال لي راه زعما في الاول ما كانش في راسو، وقال لي حتى من بعد انه فهم، ولكن قال لي هذيك البلاصة اللي نقز ليها قال لي حتى تاكد انا ما ساكن فيها حتى شي واحد. Sauf que الدراري ولا التصويره بداو تيصيفطوا لي داك الفيديو تيقول لي واش تعرف هذا الدري هذا ولا تعرف هذا الدري تنقزو هذيك البلاصة علاش نقزو، راه شي والي صالح في صويره والناس زعما تيحترموه بزاف هذاك الحومه، هذاك زعما داك نقد شي شوية في ديك الحومه. شوف كتكون الحرمة ديال عندنا الحرمة ديال المسجد، عندنا الحرمة ديال يعني اي بلاصة دينية ولا ديال ولا حرمه القبور، كتكون باحترام، يكون الاحترام. واو. المهم انا وصلت زعما الرسالة وقلت لها راه يقدر هادشي كيدير لك شي مشكل الا كنتي باقي في الصويره، يقدر يدير لك مشكل الا مشيتي للصويره وكنتي باغي ترجع مرة اخرى يقدر عاوتاني يدير لك. وهذا هو الدور ديال صراحة غادي بحالكم. قلت غادي. قلت غادي زعما غادي يفهم ويقول ما بلانش كذا، يمسح الفيديو، ولكن بان ليه ال views وكومونتيرات. وخلاه. motiva، خلى الفيديو، ما عنده كاين حتى مشكل. واحد، وهذه بصراحة ما كتحتاجش مثلا شي حاجة ديال la communication ولا هذه، لان يعني يقدر هو يخرج لك مثلا يقول لك، يخسر عليك مثلا، وما كانش شي sign ديال no jumping ولا، فهمتيني، no. يقدر لا. يقدر يقول لك مثلا بحال هكا، ولكن it doesn't، يعني ما كتحتاج ان في واحد البلاصة دير هذوك اللعيبات. دابا غادي ندوي على النقطة ديال، دويتي لنا على l'histoire timeline ديالهم كاملين، لان هنا كيكون واحد الخرق شويه، كيكون واحد ال conflit ما بين الرياضة في التحرر ديالها في l'environnement، وكيكون واحد الخرق ديال الحرية شويه. واش ما كاينش مثلا شي soit في à l'international من هاد الناس هادو les fondateurs اللي مشاو، واش ما كانتش فكرة انه هاد الشيء يتقاد مثلا بحال كيف ما مثلا الفورمولا 1؟ فورمولا 1 ملي كدير في مراكش كيديروا ليها اللعيبات ديالها، ياك؟ ال circuit. كيديروا وكذا. لها ال setup ديالها. واش ما كانت مثلا هادشي في فرنسا ولا في الانجليز ولا لا، يكون مثلا واحد ال setup ال practice في الزنقة باش يخليو هذاك الشيء؟ ولا ما كانتش فكرة ديال ال fédération internationale؟ comment ça se passe في المغرب؟ والسؤال واحد اخر، حنايا المغاربة ال niveau ديالنا، ملي كتمشي دابا انت كتلاقى مع les fondateurs ولا كتلاقى مع ناس وحدين اخرين، كيفاش كيبان لك ال niveau ديالنا حنا مغاربه، soit انت كت représenter مثلا المغرب ولا دراري وحدين اخرين اللي في ال domaine هذا par rapport الاخرين؟ مع العلم ان المغاربة ils sont très talentueux، واعرين في بزاف د اللعيبات، وتحية للمغاربة كاملين اللي كيديروا اي رياضة بمؤهلات قليله. بسيطه. بسيطه. Moyens de bord. Minimum minimum. واخا، ال plan ديال مثلا les espaces في المغرب باقي صراحة الله ما كاينش. في l'Europe شفت بزاف، l'Espagne كاين بزاف، فرنسا حتى هما بداو شي شوية كي avancer و، كيتسماو parkour park، هو واحد l'espace كيكونوا فيه حيوطه simples، فيهم des barrières différentes hauteurs، يعني العلو تيكون مختلف والتباعد مختلف، وكي ما كاينش شي قانون ولا شي حاجه، تيكون freestyle، تيجيو الدراري كيتجمعوا كيمارسوا. ولكن على حساب ما شفت مثلا في مدريد اللي فيها اكبر واقيلا باركور. ما عرفتش، ماشي sûr، ولكن فيها واحد ال communauté كبيرة ديال les traceurs. Les traceurs هما الناس اللي يديروا الباركور، كيعيطوا traceurs، اللي واخا عندهم هذوك les parkour parks تكونسوماو بحال قلتي، تريناو فيهم واحد المده، وعاوتاني ال niveau طلع وما رجعوا tout ce qui est urbain، عاوتاني رجعوا لهذوك les spots اللي هما اختاروا يديروا فيهم مثلا challenge. حيت كتدخلوا في la répétition واقيلا، لا؟ كتدخل في الملل، حيت ملي كتحكم واحد اللعيبة صافي كتحكمها. حكمت انا مثلا هذا الحيط هذا، صافي ما كت بالنسبة لا، هي غير زعما بغيت تقول مثلا في performance باقي ال créativité كثيره، يعني الا بغينا نقولوا مثلا ما بين حيط وحيط كاينه 2 مترو، وكنتي صعيبة انك توصلها بجوج رجلين، تبقى كديرها برجل وحده، ملي كتجيك سهلة كدوزها بجوج رجلين، كتقدر ديرها avec demi-tour، تقدر ديرها tour complet، تولي تقدر ديرها ب salto من حيط لحيط، يعني كاينه l'évolution. ما غاديش تقول لي شي واحد صعيب يكون شي واحد تحد لي مثلا دار كلشي في واحد le spot. باقي ال créativité، غير هو ياك ما زعما ال vision ديالو ماشي هذاك، زعما le style ديال la pratique ديالو اللي يقدر يكون مختلف. واخا، وندوزو سميتو ال point ديال la structure، ياك؟ La structure كيفاش، حيت دابا في ال timeline اللي قلت انايا غير pratique، غير ممارسه، غير style ديال الحياة تاع الممارسه. اراك واحد الوقيته دافيد بيل مع كان عنده شي شوية accès tout ce qui est média، كان واقيلا شي خوه كبير واقيلا في شي اذاعة في فرنسا، يعني كان عنده على الاقل واحد شوية l'intermédiaire اللي كان عنده un avantage par rapport للاخرين، مثلا الياماكاسي ولا ما حتى سيباستيان فوكان راه مشى لبلاد اخرى، يعني ما بقاش في نفس الدولة ولا زعما نفس الظروف. المهم حاول انه ي créer fédération واقيلا، على حسب ما المعلومات اللي سامعين من les podcasts ولا شنو ولا sur internet، انه حاول يديروا fédération internationale ديال الباركور. باش تكون زعما une fédération structurée كتجمع كاع les pratiquants اللي في العالم كامل. ولا لقاو صعوبات، وقيلا مشاو لل IOC، International Olympic Committee، يعني هي ديك بحال شي fédération. اللجنة الاولمبيه. البيرو، اللجنة الاولمبية اللي كاع les fédérations، اللي كدير OK كاع les fédérations ديال اي رياضة في العالم. لقاو ان المشكل ما يمكنش تكريا fédération d'un coup، ما يمكنلاش تكريا دقه واحدة fédération ال parkour. قالوا لهم ال proposition اللي تقدروا تكريو بها fédération هي دوزو par واحد ال fédération qui existe déjà في IOC، اللي كاينه في ال comité olympique، خاصكم تانتيغراو ليها وديفلوبا شوية هذيك la discipline وتكون عندكم شي participation في JO، عاد ديك الساعة تقدروا تخرجوا وديروا fédération بوحده زعما libre ولا isolée ولا كيفاش نسميو. تعطاهم على حسب ما سمعت، جاهم les propositions بزاف ديال les fédérations، ما لقاو شي حاجة اللي قريبه للباركور، يعني لقاو شي حاجة فيها ال martial art، شي حاجة فيها داكشي لا علاقة ب la culture parkour ولا la pratique ديال الباركور. في الاخر لقاو جاهم demande من la fédération internationale de gymnastique، يعني fédération de gymnastique de جمباز، بروبوزاو عليهم يديروا معاهم شراكة ولا انتيغريوهم في ال fédération ديال الجيمناستيك. هادشي فرنسا؟ اكسبتا. هادشي فرنسا يعني فرنسا. Normalement فرنسا، ولكن à l'international، ماشي échelle nationale. OK. زعما الا بغيتي كاع نقول لك ان ال fédération internationale gymnastique كاينه في سويسرا. D'accord، OK. يعني كاع باش فهمتي تانتيغراو في fédération internationale، يعني ديال العالم كامل الجيمناستيك. علاش؟ على حسب ما قال لي واحد من les fondateurs اللي من بعد خرج من ياماكاسي ودار الباركور، زعما يعني بعيد من عاود خرج من عند عاوتاني ومشى وقيلا خدم كاع واحد اليامات مع دافيد بيل، لا في السينما لا في شي زعما développement ديال la fédération، اللي هو دابا ال président ديال la comité parkour la fédération internationale gymnastique. على حسب ما قال لينا، قال لك اودي راه علاش اختاروا بالضبط الجيمناستيك؟ حيت الجيمناستيك مافونسيين بزاف tout ce qui est recherche scientifique، زعما في ال développement ديال le sport performance background، لان Yes، عندهم قديم. وكاين تقارب بحال قلتي les acrobaties اللي كاينه في الباركور كاينه في الجيمناستيك، حتى tout ce qui كاع. C'est la même activité، يعني même فيها حتى هي les accrochements، فيها ال balance. ماشي نفس سميتو، ولكن مقاربين. ولقاو انهم بحال قلتي الباركور غادي يستافد مزيان من الجيمناستيك، كاع ديك la recherche اللي داروا في l'anatomie ولا في la physiologie ولا في la biomécanique، حيت عندهم هذوك اللعيبات déjà واجدين وضاربين فيهم تماره اللي غيسهلوا عليك الممارسه. ولكن هذا الشيء دابا لحد الان اكسبتا في 2018، يمكن 2018 ولا officiel parkour وحده من les disciplines gymnastique à l'international. ولكن في نفس الوقت كاينين d'autres fédérations اللي تيقولوا حنايا راه fédération internationale parkour، ولكن ما معترفاش بهم اللجنة الاولمبيه. فهمتك، هذوك اللجنه. هادشي علاش طرا؟ حيت كانت واحد ال gap، كانت واحد l'intervalle كبير ما بين فاش ياماكاسي ودافيد بيل خرجوا الباركور للعالم وما بين القرار انهم يديروا la structure. بحال قلت نعطيك، انا نقول لك، انا مثلا غادي نقول غير تخربيقه، مثلا الباركور خرج l'international في 2001 مثلا. OK، ما جاتهم la décision باش يتافيلياو ويردوا structure، يردوا sport. يعني ملي تقول fédération كتقول règlement وكتقول compétition، يعني automatiquement ça devient sport. حتى ل 2013، 14، 15، 16، يعني كان واحد المدة كبيرة ما حيت هو هذيك المدة انا كتجيني logique. علاش؟ لان ما يمكنش يلاه تخلق واحد الحاجة وتولي compétiteur زعما لان اول حاجة ما كاينش l'engouement ديال الدراري، ما كاينش واحد الاقبال عليها. ثالث حاجة كتقول انا بغيت مثلا نولي champion de France ولا champion d'Europe ولا هذا، وكتولي تقارن راسك مع des marchés ولا des sports اللي تا هما مثلا قبل منك ولاو. مثلا حنا ناخذ مثلا ديال ال skate مثلا. واقف بزاف. ولكن باش. باش تولي انك كت compéter خاص développer une culture بعدا، يعني une culture، وهذيك هذه هي الخطوة الاولى. وتكون مثلا تمشي مثلا هذاك خونا اللي مشى للانجليز الى exporter هذيك الثقافة في الانجليز، وعاوتاني واحد اخرين في الالمان، باش كتولي عاوتاني واحد okay نقدروا نجمعوا ونديروا مثلا بطوله اوروبيه. Yes، ممكن. خاص حتى يولي ال sport pratiqué à l'international، بحال في كاع les disciplines. وعاوتاني كتقدر تكون، ولكن اسمح لي، تقدر تكون حتى من المجال ديال le financement مثلا، ولا على مستوى شراكات. حيت نتايا في الاول غيقدروا يكونوا كيبانوا للناس ولا كيبانوا للشركات فانهم groupe de jeunes كينقزوا، ولكن ملي كت structurer نتايا مثلا راسك وكتولي تدوي بانك مثلا كجامعه ولا لتطوير ولا هذا، يعني كتكون واحد الثقة اكثر باش ان شركات يقدروا يخدموا معاك ولا voilà، crédibilité مهمه. Crédibilité، بصح. وحتى من غير، حيت مثلا كون خرج l'international في 2001، في 2002 جاو بغاو يقادوا هادشي، حيت كان معروف هادي شحال هادي كاينه الموجه، كتسمى موجه، تيقول لك انا قدرت غير موجه وغادي، فهمتي، طالع هذا بغات تهبط عاوتاني وصافي. يعني حتى لقاو la stabilité. دابا هادي مزيانه لهادشي اللي قلنا دابا باش تتولي crédible، ولكن في جهة اخرى عندها négatif كبير عاود، اجي نقول كبير، كاين عندها côté négatif. يعني في هذاك le moment راه la culture ولا la discipline راه كتنتشر في دول اخرين، مثلا وصلت للالمان، وصلت للسبليون، la communauté اللي كاينه في سبليون راه تقريبا من اكبر les communautés اللي كاينين في العالم، وصلت مثلا شي حاجات في افريقيا اللي خلات بحال قلت لك اللي adoptاوها مثلا في الالمان. وهذا نيت راه créa كاع مشكل بالنسبة سميتو كاع، حتى les créateurs ولاو تيعانيو من هاد، les fondateurs ولاو تيعانيو من هذا المشكل تاع وحدين مثلا وصلتهم discipline في 2003 و investiو فيها الوقت ديالهم، الفلوس ديالهم، داروا des projets basés 100% غير على الباركور. مثلا قادوا un système d'éducation مثلا ديال l'apprentissage ال parkour، قادوا brand ديال الحوايج ديال الباركور، لدرجة انه مثلا فاش مثلا 10 سنين هما خدامين في هذا le projet هذا، ولاو تيتسماو انهم هما font partie من les fondateurs، ولاو تيحسوا براسهم حتى هما عندهم حاجه، عندهم partie من الباركور، من هاد السمية ديال الباركور. الا تقدر تسمح لي باش ندير على هاد النقطة هذه دابا، اللي كيخلي ان اي واحد مثلا حنا نقولوا بالفكرة يطفل وياخذ حقه مثلا من la fondation ولا من انه من المؤسسين ولا انه من، لان الباركور مازال ما م limitيش، ماشي structuré. دابا ماشي structuré. ماشي structuré حيت ما كايناش une structure، ما كايناش une organisation اللي كتحكم هذا le cadre هذا. واي واحد بغى يزيد شي حاجة خصو بطبيعة الحال، مثلا الكره ما يمكنش شي واحد يجي شي نهار يقول لنا مثلا الكره، وحتى الا بغى يدير الكره بواحد الطريقة واحدة اخرى خصو يدوز مثلا من بحال دابا مثلا كره القدم اللي قصار القامة في المغرب. الدري طوفو مثلا، ديك يوتيوبر طوفو مثلا، كانت فكرة وكانت هذه القضية هذه inclusive مثلا في الدول العالم مختلفه، كانوا الناس ديال قصار القامة عندهم، كاين دول اللي عندهم بطوله ديالهم، حنا ما عندنا منتخب، ما كنظنش واش كاينه بطوله مثلا، يعني غير كنجمعوا دراري اللي فيهم هذوك الشروط وكيلعبوا، ولكن كاينين دول متقدمه. Donc مثلا في المثال باش ان المغرب يدير منتخب ولا هذا، خاصو ضروري يدوز من الجامعة باش يلقى مثلا financement، باش يلقى مثلا واحد الدعم، باش يكون عنده حتى هي مصداقيه. ماشي راه انت من المغرب ولكن راه ما كتمثلش المغرب زعما officiel. صح، ماشي. انا مثلا اليوم نقدر نزيد مثلا شي لعيبة ونقول انا fondateur، انا من les fondateurs. ضروري ما تخصك دوز من هذيك ال canal الوحيدة اللي هي ال fédération ديال الجع مثلا. طو ما كاينش un cadre اللي كيقنن الباركور، كيتبان لي انا غيبقى ديما مثلا بحال l'exemple ديال ال basket، ال basket à trois تا هو ولا ديك ال Kings League تا هو، كيكونوا شي لعيبات 1 on 1 في كره مثلا ولا جوج ضد جوج، poteau صغير، كيخرجوا des. des versions، ولكن هذيك les versions بحال دابا الجامعة الدولية كتقدر تكون حاطه عليهم عينيهم ولا حاطه واحد l'investissement شوية غير باش كتيستي واش كاين. وعندها الحق تحبس هذيك la pratique كاع، عندها الحق انها توقفها légal. Voilà. OK، دابا هذه من واحد الناحيه، قلتي ان مثلا الباركور ما عندوش قوانين ولا شي حاجه. انا نقولها لك من شنو فهمت وعلى حسب شنو سمعت. ماشي ضروري ان يكونوا مكتوبين في شي بلاصة القوانين وكذا، ولكن الكره مثلا هضرنا على الكره، انا ما عرفتش شكون هو هذا اللي الاولاني اللي اخترع الكره. فهمتي؟ ما عرفتش واش واحد هو ولا 11 ولا ثلاثه، ما عارفش حتى الحقبة الزمنية فاش، ما عنديش معلومات، يعني صعيب شي شوية انني فهمتي، صعيب انني كيديفلوبا، فهمتي، le sport كيديفلوبا، يعني كيقدروا يجيو افكار وكيتيستاو افكار، فهمتي. دابا المشكل اللي كاين في الباركور مثلا، ماشي مشكل، ولكن القضية اللي كاينه في الباركور هو هاد الناس اللي كرياو هاد la discipline باقي عايشين، كاينين، باقي تيترينيو، باقي تيمارسوا. ما يمكنش. دابا شنو كان طرا؟ هضرنا على ياماكاسي حيت هما اللي كانوا la majorité واللي بقاو شادين شي شويه. كي تيسميوه دابا الدراري في انستغرام classic parkour، ولكن زعما راه هو l'origine ديال la discipline. ما بغاوش الانترنت، ما بغاوش، خلاو داكشي جرى فيه دافيد بيل. سير اخويا الله يسهل عليك، حنا ما بغيناش هذاك الشيء، حنا بغينا نبقاو نترينيو غير بيناتنا، اللي بغانا يجي مرحبا، يدي مننا la philosophie، يدي منا les techniques، يدي منا les méthodes d'entraînement. حنا ما عندنا ما نديرو بالانترنت وديك اللعبة تاع راه انا اللي قاديت، انا اللي ما قاديتش. حتى ولا واحد الوقيته مثلا واحد في الالمان اللي وصلوا كي قلت لك انفيستا فيه وعطى فيه كلشي، ملي تشوف حتى ما تيهضر على باركور، تقول لك انا هذا الباركور راه باش دير الباركور راه عندها واحد les valeurs ولا خرج لها قانون مثلا، ولا تيقول لك خاصك الاحترام، ما خاصكش تاخذ ال risque، وخاصك مثلا ال compétition ممنوعه، no competition. هادو كاينه في les valeurs تاع شي دراري من مثلا تيقولوا تاع الباركور، تيقول لك no competition. تعطي ما تعطي قوانين هما des valeurs اللي هما valeurs بالعربيه. قيم، قيم. قيم، عاطي قيم، يعني بحال قلتي تقول قيم ديال هذه الممارسة اللي هما القوانين ديال هذه الممارسه. ويقدر عاوتاني واحد اخر يقول لك لا خويا، انا الباركور هو داك التحدي، نخرج من ذاتي انايا ونتحدى واحد اخر في واحد trick مثلا، نتحدى واحد. مزيان. شكون اللي غادي يدير، يعني افكار كتختلف. وهنا كنرجعوا عاوتاني le cadre، شكون هي هذا l'organisme هذا اللي غادي يقول لنا ها شنو هو باش نمشيو في الرياضة مزيان، باش نطوروها ونلقاو مثلا واحد من هنا مثلا 10 سنين نلقاو مثلا بطوله افريقية ولا بطوله دولية وبطولة العالم ولا فهمتي. دابا كي قلتي دابا خاص بحال قلتي نوحدوا الهضره، ولكن راه فاش تكون نتايا بحال دوزتي واحد المدة في هاد، انت تقول لي انت باغي تتشالنج، انا تنقول لك لا، انا ماشي ضد ال challenge، ولكن حتى لهنا راه d'accord، ولكن ما تجيش تقول لي لا راه الباركور، يعني الاصل ديال هذه الممارسة راه ممنوعة فيها ال compétition. تتولي انت تاكزيجي واحد la valeur اللي مالين اللي قادو هذا الباركور. تقول لك اخويا انا اللي قاديت هاد la discipline، ما عمرني قلت انا ضد ال compétition. Voilà. هنا بحال قلتي ياماكاسي les fondateurs ملي ولا تيوصلوا هاد التشاش قرروا انهم ينوضوا وانهم يكريو fédération، انهم يبداو يهضروا على la discipline ديالهم بالبودكاستات، ب les événements، بزاف. هو القضية هو ماشي دابا حنا ملي كان وهادشي هو المجال الرياضي باش زوين، يعني عندك بزاف ديال الاختيارات اللي تقدر نتايا. انا كيفاش كنشوف مثلا هاد le débat هذا، هو مثلا العاب القوى، حتى شي واحد ما قال لنا العاب القوى هي 100 متر. لا خويا، بغيتي عجبتك 100 وهذاك عجبتك 400. بغيتي تسبق اخويا، جري لنا 100 متر صافي، شوفوا أسب لا. كاين 400، كاين 100 متر، كاين 1500، يعني كل واحد la morphologie ديالو، كل واحد les compétences physiques ديالو. كاين اخويا قال لك حنا غادي نقزوا بحال، كاين اللي غادي نديروا القفز الثلاثي، دير ثلاثة اللعيبات عاد نقز، كاين اللي دار غير نجيو نقز. هنا كندوي عاوتاني على une structure اللي نقدروا مثلا ادوبتيو فيها هاد اللعيبات هادو كاملين، ياك؟ راه كاين حتى دابا صحاب roller، كاين fitness. Okay، وكاين freestyle، كاين agressif، كاين l'agressif. هذاك ال freestyle هو ديك ديال les blocs الصغيورين كيبقاو يديروها ويلعبوا بحال هكا، ياك؟ Donc رايبي. رايبي. It's رايبي. It's okay to have زعما multiple versions، ماشي غير هو خصنا ناخذهم كاملين وكل واحد ي développer le champ اللي كيامن فيه هو. وتقدر عاوتاني تكون الفكرة ديال ان pas forcément تكون une compétition، ولكن الا ما كنتيش كتامن مثلا ب la compétition، خذ لينا le secteur de promotion، تطوير. انت اخويا، حنا الا ما كتامنش بالتنافسيه، عدم التنافسية كتجي مع تطور وتشجيع على الممارسه، يعني حيت ملي كتقول التنافسية راه خاص يكون عندي واحد ال niveau. ما نقدرش انايا نجي ونبغي نقول غادي نلعب هاد ال truc هذا مع وسيم وانا كده ما عندي والو. ولكن الا قلتي لي عدم المنافسه، يعني انا راه كنقدر ندخل واخا انايا ما عندي والو. Donc تقدر تكون هاد خونا هذا اللي عنده هاد les valeurs هادو تكون في واحد département، الا مثلا كانت واحد la fédération internationale، ويكون تشجيع وتطوير هاد l'activité ولا هاد la discipline هادي، والناس الاخرين عاوتاني يكونوا عندهم هذيك، كيفاش كنقولوا، هذيك العقلية التنافسيه، يديروا فيها le temps، يدخلوا فيها مثلا الوقت، يدخلوا فيها مثلا جوج ديال اللعيبات متابعين، ما عرفتش ال difficulté. Yes، دابا هاد le point هذا اللي وصلنا ليه دابا في ال timeline هو ان دخل ال parkour ال fédération internationale de gymnastique. دابا ولا sport، ولاو فيه catégories d'âge، ولاو فيه les formations، les entraîneurs، ولا فيه les juges، زعما l'arbitrage، ولا فيه les compétitions. دابا officiellement في la fédération internationale gymnastique كاينين جوج ديال ماشي catégories، كاين جوج ديال les باش نسميوهم مثلا ولا deux. جوج ديال les départements، نقدروا نقولوا جوج ديال les spécialités. مثلا كاين هو باركور، كاين السمية باركور في fédération internationale gymnastique. علاش؟ حيت David Belle هو اللي سنا مع la fédération de gymnastique، يعني بحال تيزيد تسمى le fondateur اللي كاين في ويكيبيديا وفي كلشي، سنا مع la fédération internationale، يعني بحال قلتي مد ليهم الساروت اللي هو اللي عنده زعما اللي عنده الباب. هادشي برزط بزاف، برزط بزاف تاع الناس. لا، حنايا تنديرو هذا راه شي style de vie، philosophie، اش ماشي sport. حنا ما نديرو بالجيمناستيك خاصك توقف بحال هكا وراسك مهزوز، خاصك توقف بيديك مسرحين بحال هكا. حنا الباركور كتخلي le corps ديالك يتحرك كيف ما بغا، فهمتي؟ حنايا حتى حاجة ما تتحبسنا، ماشي خاصنا نمشي la salle فيها الطابيات رطبين وعندك طيح يضرك ظهرك، عندك طيح يضرك رجليك، فهمتي؟ ولا دابا نايضه واحد، يمكن هاد ال débat كاينه حتى في ال débat كاينه حتى في ال skate، يمكن الا ما خفت نكذب، تقدر تكون انت شوية في بريك دانس. غادي تلقى بزاف ديال تطرا ديما. يمكن هي في ال période الاولى ديال l'intégration ديال واحد sport اللي كان urbain، اللي كان جاي من ال communauté، اللي غادي vers la structuration ولا واحد لا غيدخل لواحد الاطار اللي هو، وتيكون هاد اللعيبات باقي لها واحد المدة وصافي تيعياو هذوك صحاب. Une fois يتحط ال cadre، une fois يتحط المستطيل ديالها، شنو هو التعريف ديال الرياضه، شنو هما اللي خاصك دير، شنو اللي ما خاصكش دير، شروط المشاركة في الدول، فهمتيني؟ اي ناس غيبداو يشوفوا في هذاك الكادر كواحد road map. يعني انا مثلا غنبغي نعرف مثلا كمغربي بغيت نلعب في اولمبيات اللي غادي تكون مثلا 2030 ولا ما عرفت شنو هو 2028، هذه هي الخطوات اللي غادي ندير. خاصني نلعب على مستوى régional مثلا ونطلع ال national وندير واحد الارقام مثلا مزيانه، فهمتيني؟ ونمشي عاوتاني على ال international. هادشي قلتي دابا logique. شنو دايرة ال fédération دابا؟ ال fédération internationale gymnastique اللي دابا كانت سميتها FIG، بعد ما تلقى مكتوبة FIG، FIG، fédération internationale gymnastique. فاش قرروا انهم يدخلوا parkour ك discipline parmi les disciplines اللي عندهم، واقيلا عندهم شي ستة قبل، باركور هو السابع. كتسمع عندهم واحد الحاجة في الجيمناستيك سميتها code de pointage. هذا ال code de pointage هو، يا ربي تسمح لي ما تدقاش، المهم حيت هو القران ديال الباركور. Fédération. شوف، نقولوا ما نقولوش، المهم. صعيبه، حيت ما غيكون فيها الاغلاط. ما عليناش، نقولوا ال road map كي قلتي. road map ولا المهم les ال dictionnaire. Dictionnaire احسن لعيبه، dictionnaire. يلاه مسلكه. Dictionnaire. مسلكه، ما نقلقوا حتى واحد وما نطيحوش بالغلط. بحال قلتي، هاد ال road map فيها السن شحال خصو يكون، فيها الحوايج اللي غادي تدوز بهم هذيك ال compétition كيفاش غادي يكون، فيها المعايير ديال المضمار ديال ال circuit ديال ال compétition، شحال ما خاصوش يفوت من مترو في العلو، شحال ما خاصوش يفوت من مترو Voilà. في العرض، شحال خاص تكون ما بين ال départ، ما بين النقطة A والنقطة B. وعطات جوج ديال هي مشات لي عاوتاني كلمه، جوج ديال les spécialités، عطيها speed، parcours speed و parcours freestyle. هادشي هادي كدوي على ال FIG، FI. ال FIG، Fédération internationale de gymnastique. هاد القضيه، هاد le document اللي دويتي عليه كيتسمى ال handbook عند les anglophones. ال handbook هو مثلا بحال دابا فرقه مثلا ديال ال basket مثلا مشات تلعب في الانجليز، كيعطيوك واحد ال handbook قبل من ال tournoi باش انت كتطلع على غيقدر يكون واحد التغيير مثلا في التوقيت، عوض ما نلعبوا 4 ديال الارباع ديال 10 دقائق نلعبوا 8 ديال الدقائق، فهمتيني؟ الا بقاو لك جوج لعابه في ال terrain المهم كاين القوانين، يعني الاطار، ال handbook. هو هذا في الجيمناستيك كنسميو حنا code de pointage. Code de pointage. Code de pointage، وهذا ال code de pointage فيه من A ل Z، ما فيهش شي دخله فين يعني تقول A. عندك اي سؤال غادي ترجع ليه. صافي، وعندك كاع شي تدخل غادي نرجع لك، زعما نستاد لك. هذا ال code de pointage بالنسبة للناس دابا اللي كيتفرجوا، راه هو راه الا دخلتي مثلا بحال ملي كيكون شي خلل مثلا في الكره، بيلانتي خصو يتعاود، خصو يتعاود، كيرجعوا لل code de pointage فيه جميع الاحتمالات. يعني في هذه الحالة هذه شنو خاصو يدار في هذه الحالة هذه، مثلا الا كان لعاب يديه خارجه، وكيتم التحديد ديالو مع l'évolution ديال الرياضه، يعني ديما. لا، تيتم التحديد ديالو، تيتم التحديد ديالو مباشرة من مورا les Jeux olympiques، يعني كل 4 سنين. Voilà، لان في هذيك la compétition كيبانوا شي لعيبات جداد. Yes، تيكون انا تيطرا analyse ديال les compétitions، شنو ما طرا، des débats كيتخلقوا. مثلا كيقول لك انايا بحال ما عطاك مثال، عقلتي ما عرفتش واش في اولمبيات، ما عرفت اين اولمبيات، ما عقلتش، كانت البرازيل اللي كانت وقتاش البرازيل؟ 2002، 2012، لا 12 لندن البرازيل، كذبش. لا، كانت بيجين 2008، 2012 لندن، 2016. Anyway. ريو. ريو ديال طوكيو، لا ديال طوكيو 2020، 2020 طوكيو، 2020 طوكيو. كانوا جوج لعابه كانوا كيديروا الجري، كان واحد الاماراتي ولا ما عرفت قطري، جا هو وواحد خاينه دخلوا في دقه واحده. دخلوا في دقه واحده، ومني جاو يفيريفيو ال time لقاو بان ال time ديال هذا هو ديال هذا. في ال milliseconde لقاوهم pareil. ولقاو داك الشيء طن، وهنا مع ما وقع لما طرات في التاريخ، مع ما في التاريخ، لان ديما خاصنا واحد ال premier، deuxième، troisième، gold، bronze. مكتوبه. ياك؟ مكتوب عندهم في ال règlement ان واحد ذهبيه، واحد، حتى في الحسابات داروا هذا production. Sur le champ قالوا، وما عرفتش كانوا محادثات وهذا، قالوا واش تقدروا انكم تبارطاجيو الصف الاولاني، نتوما بجوجكم دخلتوا الاولانيين في دقه واحده، واش تقبلوا تبارطاجيو هذا الرقم هذا ولا و effectivement بجوجهم خداو ال médaille d'or، القطري مع هاد l'athlète خدا médaille d'or، هذا خدا médaille d'or. Donc الفكرة اللي قلتي نتايا هو من مورا هذيك les olympiades كيعاونوا يقولوا OK، طرات لينا هاد la situation هادي، غنزيدوا هاد la ligne هادي وغنقولوا في حاله اللعابه وكان توافق في تولي مكتوبة طرف les formations des arbitres، توليو عارفين officiel. Voilà. دابا طرا يمكن حتى في ال foot هذا المشكل اللي طرا ديال المغرب والسينيغال في ال code de pointage ديال ال foot. الى الفرقة خرجات مثلا la majorité ديالها، يعني اكثر من النص خرجوا من الخط، يعني بحال قلتي بحال كيطرا مثلا l'arbitre خاصو يسيفل ال forfait مثلا. غير دابا المشكل شنو كان طرا، واقيلا l'arbitre كان عنده شي لعيبات، واش ال mise à jour ديال الكود مثلا ما كانت، ولا كان خايف لي كشوف هذاك السيناريو كان كبير على كل شيء. صعيبة صعيب صعيب كل شيء، هذا ما نبقاش ال pointage بوحدو ما يسوق والو. لا ديك الساعة حيت انا في هذيك اللحظة كنولي لان الكره خرجت عن النطاق ديالها، ما بقاتش خرجت على النطاق الرياضي ودخلت للسياسي، ودخلت للسياسي ودخلت للامني. يعني كاين مثلا انا كنت نشوف اول حاجة فكرت فيها هما les الناس les résidents ديال كل دولة في الدولة الاخرى، يعني وبانت ولا بانت السينغالي في المغرب والمغاربة في السنغال، وواحد الدولة اللي ديما داخله معنا في هادشي هادي فرنسا. donc حتى فرنسا حتى هي كان عندها واحد الكلمة، لان كاين جالية كبيرة ديال المغرب وكاين جالية كبيرة ديال السنغال، donc يقدروا يتاثروا تما بزاف ديال اللعيبات. وكاين واحد الناس اللي يقدروا يديروا شي لعيبات ويحسبوا ريوسهم مغاربة غير اللي تشويه. فهمتيني، راك عارف. ايه عادي normal. الحرب ما عندهاش بصح بحال قلتي دابا هادي صدقوا مثلا داروا واحد خداو décision برا ال code de pointage. شوف واش كانت هي politique وكذا، حتى لدابا فاش رجعوا لهذا ال plan ديال سميتو ديال ماشي ديالها ولا ديالها. ودابا هادي le code de pointage، يعني عاد رجعوا للورقه والستيلو برا، زعما غير tout ce qui est politique. حتى بردات الدعوة شوية. de pointe. Donc ال code de pointage مشروح فيه كلشي، مشروح فيه شنو خاصك تلبس، شنو اللي ممنوع انك تلبس، شنو هما الحركات اللي ما خاصكش مثلا دير اللي ممنوعين. هذا في speed. OK، حيت قلتي كاين speed. وغنجيك من بعد للثالث. نديرو دابا جوج اللي كبار ماجو. يعني speed باين ما عندكش فيه les obstacles، كاين حيط maximum ما خاصوش يفوت 3 متر، حيت الهبطه، حيت الا طلعتي مع حيت 3 متر الهبطه حتى هي 3 متر، لقاو ان 3 متر هي واحد la limite اللي فيها واحد l'impact اللي يقدر ما يدغدغش بزاف، ولكن ماشي اي واحد يقدر يديرو عاوتاني. كندويو تاع risque هنا، كندويو تاع القضية ديال le risque. Yes، surtout ما كاينينش الطابيات في الارض، ممنوع ان يتحطوا الطابيات في l'espace ديال ال compétition. دايرين ما بين ال point A ال point B هو 40 متر. 40 متر، وبعض المرات اذا كانت international تيمشيو من A ل B، تيقيسوا B وتيخصهم يرجعوا ل A، ما خاصوش يمشي la zone ديال الدري اللي لعب ضدو مثلا. نعطيك انا غير نبدا وكذا صافي. يعني هنايا نتايا ضد les obstacles وال chrono ياك. دابا هنايا مثلا هنا داروا شي شوية راعاو شي شوية صحاب هذوك الدراري parcours اللي كيمشيو من A B، راك parcours freestyle باينة بالسميه ديالها باينة. Parcours freestyle، freestyle تيعطوك مثلا 90 ثانية، يعني دقيقة ونص ولا اقل يمكن شي شوية على حسب code pointage اللي عقلت عليه انايا 4 سنين هذه، راه دايرين فيه 90 ثانية، دقيقة ونص. كتبدا عندك هذاك، عندك les obstacles، عندك les barrières، عندك الحيوطه، 90 ثانية راه ما عندك. فهمتي، دير هذاك الشيء اللي تعرف ديرو، ولكن يكون esthétique. مثلا ملي تمشي ما بين obstacle و obstacle، ماشي تتمشي وتتوقف، تتمشي تتوقف، تتمشي fluide، الخطوة ما كتعاودش، تتحاول تنقص. يكون هذاك الجمال البصري، شوف هذاك خونا. Yes، ما تكونش yes، تكون ديك ال flow حتى الا خلا في القيط. في القيط، ال flow وسميتو السلاسة تاع ما بين حركة وحركه. كيفاش مثلا كدير salto، ما خاصكش فاش تحط نقولوا ناري. ولا transition، هذه كدوي عليك la transition، ملي كتخرج من واحد الحركة كيفاش ك transitionner لحركة واحدة اخرى. Yes، تنسميو تنختزلوها في ال flow، كتسمى flow، زعما ال flow السلاسه، عاد النقاوه ديال الحركه. يعني واحد اللي دار salto عالي وهابط مستريح باش يزيد يكمل transition، ماشي بحال واحد تيهبط تتسمع الصداع ديال رجليه وحاط يديه وعاد تيقلب فين غيمشي، واش اليمين ولا اليسار. كاين الفرق واحد شوية ديال فهمتي، زعما عندك فين. وهذا الشيء كامل ايوب كاين في le code de pointage. Bien sûr، هو le cadre اللي دوينا عليه. هو محطوط محطوط. اي واحد غيدخل غير لجوجل دابا، اي واحد تفرج فينا غيدخل لجوجل يكتب code de pointage parcours. غادي يطلع لك فيه من 2024 حتى ل 2028، accessible لاي واحد. فيه مثلا salto معروف وهذا تقلب باللور، جوج نقاط كيساوي 0.1، جوج سالطوات مكتوبة double salto double backflip، جوج نقاط كيساوي 0.3. voilà. فهمتي؟ واضح الامور واضحة. يعني نتايا كتمشي لهذاك الطابلو، تقدر كاع قبل ما تمشي لل compétition غادي تقول انا غندير هادي غندير هادي غندير هادي، عندي في جيبي واحد 16 نقطة مثلا الا ما زلقت ولا ما، يعني transparent و كي تنسميوها زعما كي تسميوها زعما كتكافؤ مكافاة الفرص ولا شي لعيبة. وفيه الشفافيه. الجوج هما الحاجات اللي تيبقى تيتكلم منهم بنادم. voilà. واي مدرب normalement ديالنا تنسمع هادي، ما عرفتش واش حتى في les sports اخرين، ولكن في ال gymnastique مثلا، نظرا انني دوزت les formations في ال gymnastique وكنت entraîneur ديال ال gymnastique ديال même compétition، تنعرفوا ان المدرب تيخصو يكون حكم. d'accord. والحكم الا ما كانش مدرب ماشي مشكل. المدرب خصو يكون حكم، والحكم الا ما كانش مدرب ماشي مشكل. علاش؟ ماشي مشكل، هذاك غير حكم تيحط غير النقاط، ولكن المدرب تيخص تعرف شنو هما les objectifs ديالك ديال الدري كدربو، علاش كدربو، وانت تدربو على واحد الحركة اللي كتساوي صفر في ال compétition مثلا. d'accord. يعني راك ما مدرب ما تلعب. فهمتك. هادي ما عرفتش، ولكن غالبا تكون في رياضات اخرين، ما عرفتش انا كيفاش comment ça marche. لا هي نقطة مزيانه، هي نقطة من الجانب ديال التكويني، نقطة واعرة. يعني اللي فكر في هذه القضية هذه نقطة واعرة، لان حتى مثلا في الرياضات الجماعية ولا بعض المرات كيكون واحد الغفل على يعني النقط التحكيميه. yes. وخاص المدرب ولا المكون يكون مطالع على هاد اللعيبات هادو باش انه يكون كيكون بواحد الطريقة حسنه. انا كندوي من الجانب، ما كندويش من الجانب التنقيطي، حيت دابا انت مثلا في le cas ديال ال gymnastique كدوي على التنقيط، ولكن في الرياضات الجماعية، الرياضات الجماعية كيكون واحد بزاف ديال المدربين ما كيكونش عندهم واحد الاطلاع، كيكون عندهم اطلاع سطحي على شنو هي مثلا ولا قديم ولا ما كاينش updated. انا واحد النهاريات هاد القضية هادي كنت صغير وفي ال basket ملي كتبغي تلعب ال touche، عرفتي دابا marché في ال basket هو ما عندكش الحق اي واحد يشد كره ويتمشى بها جوج خطوات ولا ثلاثة، يعني نتايا pour se déplacer sur le terrain خاصك dribbler باش تحرك بالكرة، خاصك ضروري dribbler، ما يمكنش لك تشد الكره ودير خطوات بحال dribbler بحال الفيغبي مثلا تمشى بها، لا هذيك c'est marcher. donc انايا في التكوين ديالي ما طاحت لي في دماغي ان marcher تقدر تكون ملي كتبغي تلعب ال touche في ال basket ملي الكره كتخرج، okay واخا برا ال terrain. donc في برا ال terrain ملي كتبغي تلعب ال touche قانونيا عندك جوج خطوات على اليمين وعندك جوج خطوات على اليسار، الا درتي الخطوة الثالثة كتسمى marcher. وهنايا كان التعلم ديالي عن طريق التجربة، لان هاد النقطة هادي ما عمرها ما طرحات لي انايا ولا قال لنا مثلا المدرب. وهنا عاوتاني في هاد l'âge ديال 11 12 عام كتكون مثلا انت ك tester بزاف د الحوايج، يعني انت بديهيا كدير واحد الحوايج. شديت انا الكره بان لي هذا وانا نجيبت واحد ثلاث خطوات في ال touche بحال الكره باش تزيد l'élan، باش كتلوح الكره تزيد l'élan ويصفر ليا ويدير ليا marcher. يعني هاد اللعيبات هادو الا ما كانش المكون مطلع على هاد ال plan هذا يقدروا هو اصلا يقدر المدرب بصح المدرب غيقولها لك، المدرب غيقول لك شوف باش بغيت لي touche درت ثلاث الخطوات باش يتزاد الجد باش تمشي الكره بعيدة الا ما كانش عارف. voilà. وهنا عاوتاني كندويو عاوتاني هذا نقدروا شنو غادي نديرو part time عاوتاني وندخلوا beaucoup plus technique. الا عندك مثلا وقيته ولا intérêt نديرو مثلا واحد الحصة ثانية وندخلوا في tout ce qui، ندخلوا في formation، ندخلوا حيت المحادثة هذه تبارك الله غنية وكنتمنى ان الناس يشوفوها. ندخلوا في tout ce qui technique، ندخلوا في la formation، ندخلوا في في la culture. المهم كاين بزاف ما يدويو، ونحاولوا نفيدوا الناس اللي عندهم علاقة بهذا ال domaine هذا، سواء في اساتذة ديال التربية البدنية ولا مكونين في جميع المجالات. يعني شنو هو le processus باش انك تكون مكون، لان كاين واحد الخلط. وغادي نسدوا القوس ونرجعوا l'exemple الثالث ما بين speed و freestyle، ودوينا على الثالث وغادي نطرح واحد الاسئلة باش ما نطولوش. كاين واحد الخلط في المغرب، انت دابا عندك علاقة مع الناس ديال فرنسا وهذا، كتلقى بزاف ديال les cadres قبل ما كتوصل مثلا entraîneur ولا formateur، كتلقى animateur، éducateur، entraîneur. بصح كاين بزاف. كاين فرق ما بين entraîneur و formateur، وكاين فرق ما بين entraîneur و sélectionneur. يعني في المغرب حنا كاينين الناس كيظنوا بان اي واحد لعب واحد الرياضة يقدر يدربها. بطبيعة الحال everything that you know how to do، يعني اي حاجة كتعرف ديرها تقدر تعلمها، ولكن ما تعلمهاش بواحد الطريقة ديال شي واحد قاري مثلا la formation، شي واحد عارف شنو هما الابداجيات ديال la pédagogie، عارف الطريقة ديال التواصل، بزاف ديال الحوايج. donc كاين واحد الخلط ما بين حيت دابا انت قلتي لي قبيلة قدام المدرب يقول لك دير ثلاث خطوات ولا اربع خطوات باش تلح passe، يقدر يكون هذا مثلا animateur في هذاك l'âge ديال الدراري الصغار، غير كي animer وكيحبب الرياضة وما عندوش عمرو وصل هذاك. voilà، عندوش هدف، بانه الهدف ديالو كمدرب ماشي باش يكون دراري، هذيك c'est une phase من la formation باش ان الدري يتحبب ليه الرياضة ويدوز لواحد le niveau مثلا ديال اقل من 14 عام، اللي غادي نبداو ندخلوا شوية في التكنيك، وندخلوا شوية في القانون، وندخلوا شوية في الاحترام ديال الملعب والمدرب la formation. صح، هادي انا نختزلها لك، هي واحد ناقص واحد لا يمكن، ولا واحد ناقص اثنان لا يمكن. OK. ياك في الابتدائي في العام الاول، الثاني، الثالث. voilà. حيت كان ال capacité ديالنا حنايا ما غاديش نمشيو نقدروا نمشيو. يعطيك الصحه. خويا، واحد ناقص جوج لا يمكن، سير شوف حاجة اخرى. حتى la maturité تزاد واحد شوية عاوتاني، وراه ممكن واحد نقصو منها جوج، كيبقى عندنا ناقص واحد. هذه تقريبا نفس لا لا، نفس الفكره، exemple واعر. méthode. exemple واعر، لان ال capacité cognitive ديال الدري الصغير، ملي كندوي على la formation، خص يكون عندك واحد بحال اللي كنسميو هنايا بحال programme d'apprentissage، هو ال curriculum. تكون adapté. هو ال curriculum، خاصو يكون ال curriculum ديما خاصو يكون طالع. يعني انت à l'âge de مثلا واحد الرياضة كت initier مثلا على 4 سنين، من 4 سنين ل6 سنين، شنو هما les sorties، شنو هما les compétences، شنو هما المكتسبات التعليمية اللي غادي ياخذ هذاك الدري، سواء فكرية سواء بدنية مثلا. ومني تولي عنده مثلا واحد شوية ديال القوة عاوتاني ما بين 6 سنين، 7 سنين، 8 سنين، غنزيدوا ليه واحد la difficulté وغنقترحوا عليه des concepts وحدين اخرين. يقدر يولي يدخل في compétition، يقدر يدخل في ال règlement، بزاف. والناس اللي intéressés بهاد اللعيبة هادي، ونرجعوا l'exemple الثالث ديال ال parcours في الجامعة الدوليه، كاين واحد le modèle سميتو long term athlete development، LTAD ولا LTAD، long term athlete development، واحد concept اللي دارته الحكومة الكنديه. ملي كيتزاد الدري حتى كيموت داك السيد. يعني كيفاش الانسان، كيفاش développer des athlètes، وكيفاش développer واحد كيفاش كنقولوا واحد المجتمع رياضي، ورياضي pas forcément انه يكون compétitif، يقدر يكون رياضي غير هو العقل السليم في الجسم السليم، مني يكون كيتريني، يكون كيتحرك، واخا عنده à l'âge de 70 عام، 80 عام، يكون هذيك l'activité physique مداوم عليها. والفكرة منين جات هذه القضية هذه؟ هو كانوا باغيين يحققوا ميداليات، باغيين ينهضوا بالرياضة الكنديه، chose اللي بدينا كنشوفوهم لان كندا معروفة بال ice hockey، بدينا كنشوفوهم شوية في الكره، بدينا كنشوفوا شوية في الكره. العاب. العاب ال Winter Olympics، بدينا كنشوفوهم في الكره، بدينا كنشوفوهم في ال basket، اللعابه ديال ال basket كاينين في ميريكان حتى هما. المهم كاينين رياضات وحدين اخرين، وكاين عاوتاني حتى la population ديالهم شوية يعني نقولوا الهرم مقلوب، وقيلا عندهم الشيخوخة اكثر من الشباب. على ما اظن. Okay. Anyway، سدوا القوس. اه بصح لا، زوينه، intéressant هاد سميتو. واش هي c'est une recherche اللي c'est une recherche ولا c'est un programme ولا c'est زعما c'est هي c'est une recherche و c'est un programme اللي c'est un programme اللي قالوا شوف، حنا الكنديين، كنتي في الرياضه، كنتي في المدرسه، كنتي في دار الشباب، كنتي في منتخب، اي بلاصة كدير فيها الرياضه، كنتي في داركم، كاينه بلاصة ناكلو. غادي نتبعوا هذا ال programme باش نوليو كندويو لغة وحده رياضيا. وملي وفي واحد الشق فيه ديال la formation، ملي كيدويو على الابطال ولا تكوين الابطال، نحاول نجبدها هنايا باش ما نغلطش. LTAD model هو long term athlete development. هاد الموديل هذا عندك المهم، هذا المهم كيفاش ما كنقولوا خرجنا شوية على الخط، ولكن معلومة مهمه. ماشي مشكل. ونقدروا نديفلوبيوها. المهم هاد long term athlete development هو عندك ال stage الاولاني فيه جوج ديال deux stages. كاين physical literacy وكاين active for life. Physical literacy هو التعلم، كيفاش كتعلم انك دير l'activité physique. كيبداو فيه trois كل انت كاين بحال قلتي، الاولانية هو physical literacy والثانية كاينه active for life، وكل وحده فيهم فيها ثلاثه ديال les stages، ثلاثة ديال اللعيبات. الاولانية active start، يعني من 0 حتى ل5 سنين، يعني من الزيادة حتى ل5 سنين active starts، هو كالدري كيتعلم fundamental movement skills. هاد ال fundamental movement skills، motricité. Motricité، الدري يوقف، الدري يدير بحال قلتي انا parcours، شي لعيبات بحال هكا. والثانية كاينه ال fundamentals اللي هما à travers des jeux. الدري ملي كياخذ واحد المكتسب انه يتبع مثلا يتمشى عنده 4 سنين، و l'objectif ديالو مثلا هو تقول لي غتمشي ليا من هذا ال plan هذا لهذا ال plan هذا فوق هذا الخط الاحمر، غادي يمشي. فهمتيني؟ ومن بعد كتزيد ليه اللعاب، كيولي كيلعب وكيتعلم مثلا وكاين learning to train. هنا في غتبدا ال stage الثالث هو learning to train، يعني كتولي كتعلم كيفاش تريني. وهنا كندخلوا في le groupe، le travail de groupe. وعاد كاين training to train، كتريني باش كتولي تريني. وعاد training to compete. Training to compete ما بين 15 ل 21 عام بالنسبة للبنات، وما بين ماشي performance دابا، performance. والاخرانيه هي training to win، يعني كدوز من هاد les stages كاملين. Training to win هو les Jeux olympiques، هو كاس العالم، فهمتيني؟ و training to compete في ال lycée وفي ال college، يعني كيكون واحد التحكير، كيحكموا بزاف على انك كتريني باش كتكون عندك المنافسه، لان الا هزيتي المنافسة غادي تقدر انك تولي كتربح. المهم c'est un modèle. Yeah، anyway. Les Canadiens ديما في la recherche sciences sport ديما. واش عندهم accès اللغات بجوج؟ واش؟ لا، هو شوف، كاين في هذه النقطة هذه، c'est الجامعات هما اللي كيديفلوبيو في اي دولة، لان الجامعة يعني الدولة هي اللي الجامع ماشي، ما كندويش على الجامعات الرياضية، كندوي على الجامعات اللي فيهم الطلبة. Les universités هي هذيك زعما. لا، سحب لي انا قلت جامعات، هادشي مثلا جامعات كرة القدم ولا جامعة ال fédération. لا، الجامعات، لان ملي كيكون عندك تعليم عالي ولا تعليم جامعي عالي وفيه مثلا البحث العلمي وفيه مثلا les laboratoires وفيه، فهمتيني، بحال دابا مثلا القضية ديال ان السباح الا حسن، علاش مثلا السباح كتلقاه ملط؟ لان لقاو هذاك الشعر اللي كيكون في البدن ديالو كيتقلوا في الماء. الانسيابيه. كيتقلوا في الماء. Donc donc les étudiants كيبداو يتيستيو، وهذه يقدر تكون مثلا une recherche ديال شي واحد دكتور مثلا، شنو هي الحركة مثلا في الماء؟ سؤال الحركة في الماء هو شنو هما الحوايج اللي كيقدروا مثلا. واش مثلا الطول ديال un athlète غيقدر ياثر على، يقدر ياثر؟ واش مثلا ال wingspan مثلا ملي كيدير بحال هكا، واش من هاد الصبع هذا حتى لهاد الصبع هذا، اذا كان فيك مثلا مترو مثلا في ال basket، هذه كتعتبر واحد النقطة اللي مهمه. الا عندك هاد ال wingspan هذا، يعني طويل بزاف. الاطراف. الاطراف، راه صافي، كيقول لك انت راه كت dominer، يعني بيدك كتقدر تلعب بحال هكا، تشوت، ت contrer بنادم. هادو ابحاث علمية اللي كي développer يو. هادو كيتسمى اي، اسمح لي، قد تكون، واش الا ما كنتش غلط، كتسمى la biomécanique. لا. هي كيفاش يتحرك الجسد ديال الانسان ميكانيكيا، يعني القوة ال physique بسميتو ب la pratique ديال والنقطة هو هاد الابحاث هادو ديما كيطرحوا اسئله، و les étudiants كيحاولوا انهم يبحثوا. des étudiants بطبيعة الحال كيكونوا في نفس المجال، حتى الواحد مثلا كيقرا la physionomie ولا كيقرا شي مجال اللي متخصص مع الرياضيين. شنو هما مثلا، مثال واحد اخر، شنو هو اللي كيأثر على، شنو هي الحاجة اللي كتاثر مثلا نفسيا على رياضي مثلا قبل من compétition، شي لعيبات بحال هكا، فهمتي؟ وبهذا ملي كيلقاو اجوبه كيحاولوا انهم يديروا des tests وي développer يوهم. Anyway، دوينا بزاف. انا عندي جوج اسئلة وغادي نزيد، الله نزيدو ضروري جوج اسئلة brièvement، غير باش ما ناخذوش لك انت من وقتك. اول حاجه. لا مرحبا، sinon ان شاء الله نعاودوا ان شاء الله شي part ان شاء الله، وغادي تكون beaucoup plus ميت. الحمد لله الحلقة تعلموا منك بزاف، انا خديت des concepts بزاف. وكنتمنى ان الناس كاع اللي غادي يشوفوا، حاول انت ت partager هاد اللعيبة هادي مع la communauté، وانا ن partager مع la communauté. وهاد اي حاجة الدراري كنقولوها هنايا ماشي بالضروري خاصك تكون زعما parcours، تقدر هاد الافكار هادو تقدر انك تاخذهم وت modeler هم نتايا وتطبقهم في l'activité ديالك نتايا، quel que soit sportive ولا éducative ولا، يعني حدوينا على des concepts مهمين واللي كتقدر تلقاهم بزاف ديال الحوايج. جوج اسئلة ديالي هما ملي كندوي على ال parcours، واش كاين اقبال؟ حنا دابا كندوي على la morphologie وكندوي لان الرجل ماشي هو المراة، واش ان البنت ولا المراة، le corps féminin، واش انه عنده ما نقولوش باش ما نطرحوش السؤال غلط، واش كاين اقبال ديال هذه الرياضة عند البنات؟ ديما ماشي فاش يقول شي حد هاد ال question خويا ايوب، فاش يقول واش كاين زعما، واش كاينين بنات اللي كي pratiquer يو ال parcours في المغرب، تضحك وتقول واش كاينين الدراري بعدا، الدراري بعدا. لا، يعني ال communauté واحد الوقيته وصلت سميتو زعما الهبوط، يعني قلات la communauté نظرا لبزاف ديال الاسباب، اما حيت البنادم الاكثرية ديال الممارسين تيكونوا في الوقيته ديال القرايه، يعني فاش تكون تيقرا واحد الوقيته من مور الباك ولا من مور تيخرج من المدرسة تيولي تيخدم صافي، يعني من تيخدم ما تيبقاش عنده الوقت ولا حتى الخاطر ديال انه يمشي لل sport ويسخن وي traîner مع الدراري وكذا. كاينين واحد اخرين اللي ال motivation ديالهم في هاد la discipline هي ال compétition، وواحد الوقيته تحبسوا les compétitions في المغرب، نظرا ان ال parcours دخل دابا حتى la fédération ديال المغرب ديال الجيمناستيك الجمباز، وفي ال fédération ديال الجيمناستيك في المغرب خاص داكشي يكون structuré bien عاد avancer. الحاجة اللي خدامين فيها انايا مع en collaboration مع la fédération royale marocaine de gymnastique، بدينا بشي حاجات قلال، واحد ال compétitions صغار، غير زعما باش نعرفوا، باش نقولوا زعما comme quoi راه بدات officiellement ال parcours داخل في la fédération. باقي تلقاو شي شوية ديال العراقيل في la structure باش تكون في كل مدينة تكون la structure. علما ان هاد الرياضات كدار في الزنقة والدراري les jeunes في الزنقه، خاصنا واحد شوية الوقت لهاديك la transition من الزنقة la salle. كيما تنقول ديما، تيخص يكون l'effort من جوج تاع الجوايه، يعني من جهة ال fédération، من جهة ديال الممارسين. ال fédération يحاولوا يحلوا الباب اكثر الدراري les jeunes، والدراري les jeunes تا هما يحاولوا يحترموا اكثر، ولا زعما هذه حاجة اللي خاصها تكون تشاركيه collaborative. Yes، باش الدراري يستافدوا، و la fédération حتى هي من راه تيديروا les événements، كيديروا بزاف ديال الحاجات مزيان، حتى les pratiquants. حيت la formation راه ما كاينش اللي يجي يديرها لك الا ما كانتش واحد la structure. مثلا fédération تقدر توفر لك formation ديال les entraîneurs، ديال les juges ديال voilà. donc هي اللي كتحاول انها تخلق واحد الاطار مثلا تنافسي مثلا، يعني كاع دوك les parties prenantes، مثلا لا المدرب كيفاش انه يدرب، الناس اللي كيديروا التحكيم يقدروا مثلا je sais pas يجيبوا ناس من برا اللي يديروا l'échange، يصيفطوا ناس من المغرب باش انهم يتعلموا ويجيبوا لعيبات وحدين اخرين. Yes، intermédiaire كبير، يقدر يكون intermédiaire كبير la fédération بالنسبة للممارسين والحياة لا المهنية ولا الرياضية ولا. السؤال الثاني ديالي. انا دا اسمح لي نرجع لك لهذه ديال البنات. Normalement les premières générations كانوا البنات في مراكش، كانوا في الرباط. دابا صراحة الله البنات قلال. ما عرفتش، تنحاول، كاين انا je suis en contact مع واقيلا جوج ولا ثلاثة ديال البنات اللي باقيين تيتقاتلوا شي شوية تيبانوا شوية في la scène ديال الباركور. داك les واحد ندير واحد l'événement مع l'Institut français، كيحاولوا encourager البنات. داك les rencontres internationales de parkour تيحاولوا intégrer باش ما كان côté féminin في l'événement، باش ما يبقاوش غير الدراري، من هنا باش يزعموهم ي créer d'autres communautés. الصراحة الله تنحاولوا باش ما كان، انا باش ما تنقدر انني ن partager ونعطي معلومات ولا encourager ما تنبخلش. غير كيفاش développer، خاص بحال ثلاثة البنات اللي كاينين دابا اللي عندهم داكشي د les bases، هما اللي في يديهم الساروت، هما اللي يقدروا يجروا معاهم بنات اخرين، ي traîner معاهم ولا يعلموهم ولا، وهادشي غادي يسهل عليهم حتى هما الطريق ولا accès بزاف د الحاجات. عندهم accès في ال compétition في ال fédération، عندهم accès لل compétitions nationales و internationales. يعني خاص غير ي show off، غير يبانوا ويتحركوا. لحد الان باقي ما كايناش communauté كبيرة د البنات. يعني غير le fait ديال تكوني زعما هذيك حاضره وعندك داكشي غير la base، تقدري développer مزيان. هو دابا la promotion ولا التشجيع على ممارسة الرياضة كتاخذ شوية الوقت وعندها مراحل. عندنا مراحل، كاين مرحلة ديال la découverte، هو الاستكشاف مثلا. شنو هي هاد الرياضه؟ مثلا غادي تمشي لواحد المدينة ولا في كازا مثلا، تقول لي الباركور، تمشي لواحد البلاصة تقول لي الباركور، يقول كاين اللي غادي يكتشف، يقول شنو هو هذا الباركور هذا، ولا مثلا في انترنت بحال ال calisthénique ولا داكشي ديال يعني بزاف د الحوايج. كدوز من la découverte، وكاينين الناس اللي ضروري خصو يجرب عاد يحكم، وكاين اللي الناس اللي كيعجبو داكشي وكيحكم وكيمشي يبدا ديك الساعه. فهمتي؟ Donc كاين الاستكشاف وكاين اجي tester مثلا، بحال كيقول لك اجي دوز معانا ولا غنعطيوك مثلا هاد l'offre هادي. مثلا يقدر هادشي يكون في les malls، يقدر يكون هادشي في المدارس، فهمتيني؟ des structures صغار باش، ولكن من مورا هادوك les structures شنو هو الهدف؟ انا بغيت مثلا نمشي نتعلم باركور، فين غادي نمشي؟ Donc يعني la continuité ديال l'objectif. فين غادي نمشي نتقيد؟ واش فين عندي l'accessibilité؟ Donc انا بالنسبة لي السؤال الثاني غادي يكون عنده علاقة مع جوج لعيبات اللي قلتي، هو ان بنادم ملي كيخدم مثلا كيبعد شوية على ال domaine، والثاني هو عنده علاقة ب l'athlète، الممارسه في الباركور. ولكن بغيت ن partager ال plan ديال كيفاش نقدروا نطوروا شوية افكار. انت كتعرف مثلا في التيبو ديال ال basket، حنا اللي تيبو ماروك، اللي كانت تيبو ماروك شحال هادي، دابا ولات تيبو افريقيا. في 2000 دزنا من مراحل. المرحلة الاولى كانت واحد ال groupe ديال les jeunes داروا tournoi وتجمعنا، وكنا في ال lycée، انا كنت في ال lycée في الباك وكانوا صحابي في الجامعه، وقلنا نديرو tournoi international ديال الجامعه، حاجة اللي ما كايناش في المغرب. كانت اول حاجة كنا بغينا نديروها nationale، نجمعوا مدارس ولا جامعات من المغرب ونلعبوا واحد ال tournoi. شوية كان اقتراح ديال انها تكون دوليه، هي فاش جات tournoi international de basket-ball universitaire اللي هو التيبو. Donc بخلاصه كان الهدف ديالنا هو اننا حنا دراري كنقراو في الجامعة نديرو tournoi. ديك الساعة كنا مثلا كنلعبوا basket، وشوية بغينا ندوزو للممارسه. قلنا دابا حنا ما يمكنش لنا، خرجنا من الجامعه، كيفاش غادي نبقاو زعما نشجعوا على تطوير كره السله؟ كانت عندنا l'idée ديال اننا ال basket ما واخدش حقه بطبيعة الحال. غادي نشجعوا. donc جاو افكار من عند دراري، من عند ناس، وتحية للصديق امين زرياط. افكار خلقنا مثلا واحد le programme اللي كيتسمى National TB School Tour، اللي تقدر مثلا تادوبتيه ولا تشوف كيفاش انها تادابتي الجامعة هذه الفكرة هذه. هاد National TB School Tour هو كيتجمعوا بزاف ديال الدراري passionnés، مدربين وهذا، وكنمشيو للمدارس في المغرب كامل، كنعزلوا واحد 20، نعزلوا واحد 20 مدينه. وقيلا بدينا ب 13، وقيلا maximum وقيلا درنا 25 مدينه، وكل نهار كنمشيو لمدينه. يعني هو كان كيعي لانك بعض المرات كتبات في المدينه، عاد الغد لي كتمشي تشد الطريق، تضرب واحد 3 السوايع تمشي لمدينة واحدة اخرى. وكنا كنمشيو للمدن اللي ما كانش فيهم مثلا رياضة كره السلة متطورة بزاف، وكتمشي للمدرسه. donc حنايا كنجيبوا l'activité عند الدري الصغير en collaboration مع الوزارة ومع المدارس وداكشي، وكتما الدري كيدير la découverte. وكان عندنا كنديروا des partenariats، هذاك الدري الا intéressé كتقول ليه voilà، في الاخر كتقول لهم اي واحد بغى يعجبو ال basket، وكنا كنديروا لهم داكشي basique، يعني كيفاش dribbler، هادو هما les fondamentaux: dribble، passe، tir، صافي. يعني شي حاجة basique. كدوز كتذوقهم شويه، دوق من هادي، دوق من هادي. شويه، وكتحاول انك توشي ال maximum، وكدير عاوتاني كتخلق بحال كدير شوية la promotion حتى لهاديك الفرقة ديال هذيك المدينه. مثلا المدينة network. مدينة X، حنا مشينا مثلا الجديده، الدفاع الحسني الجديدي، مشينا لهذا ال lycée هذا، اي واحد بغى intéressé يلعب basket، بنات ولا ولاد، دخلوا. الحاجة الثانية هو ان باش نطوروا من le côté féminin خصنا نجيبوا des modèles. Des modèles اللي يشوفوهم، فهمتي؟ كنا عاوتاني كنقدروا نجيبوا soit مغربيات، soit كنجيبوا مثلا دوليات من à l'étranger، من soit من هولندا، soit امريكان. كاين donc البنت ولا الولد ملي كيشوف شي واحد زعما دار بحالو، تا هو يقدر يتانسبيرا، فهمتيني؟ خصوصا البنات. صح، voilà. donc هادو العيبات. السؤال الاخير ديالي هو واش نقدروا نقولوا بان، وهذا يقدر يكون سؤال غادي تقول لا ما يمكنش، ونقدر والله اعلم، شنو هما مثلا واش نقدروا ناخذوا le parcours en tant que professionnel، زعما حرفه ولا خدمه، ولا عمرها ما غادي تكون حاليا لان la structure مازال ما كايناش؟ ماشي ما كاينه، زعما ما كاينش، كيفاش غادي، ماشي ما كاينش افا، زعما واش l'athlète de parcours يقدر يتخلص غير من الباركور ولا ضروري خصو يكون as a side؟ وشنو هما les opportunités ديال شي واحد كيدير الباركور في المجال ديال السينما ولا ك doubleur ولا ك OK، واخا. ال question الاولى هي كيفاش بصح صراحة الله هاد la démarche هادي عندنا، عندي وعند بزاف ديما شحال هادي في دماغنا، غير هو حنا باقي ما وصلناش لهذاك ال niveau ديال structure ديال اننا كيفاش كي تقول واحد الدري صاحبي باش تلقى داك le fonds باش sponsoriser مثلا هاد la démarche تاع انك ديبلاصا. انا je suis disponible نديرها حتى من غدا كاع نمشي نديرها. تنحاول نديرها par internet، يعني تنحاول ما عرفتش باش تنسميها انايا بحال قلتي تترمي شي يسميوها، ماشي نقول الزريعه، ولكن داك يا ديك ترمي الزريعه في شي بلاصه، في البلاصة ترمي، تقدر ترمي 100 حبه، ولكن على الاقل الا خرجوا من هذيك 100 حبه ثلاثة ولا اربعة راه déjà غادي تكبر زعما la communauté. صراحة الله بحال قلتي غادي نقول لك niveau national، يعني على المغرب كامل، تيخصها finance ولا تيخصها un projet. لا، بطبيعة الحال ال fédération ما. حنا ما كنقولوش زعما ديرها على au niveau national، تقدر ديرها حتى درنا مثلا غير في كازا. حنايا شدينا le même modèle، حنا بدينا au niveau national ودرنا هذه الاحياء عاود. Événement واحد اخر، ولينا كنمشيو غير بالاحياء في كازا، يعني الصباح كنكونوا في حي محمدي، العشية كنمشيو لعين السبع، الغد اللي غادي نكونوا في درب السلطان، العشية ديال الغد اللي غادي نكونوا مثلا في الولفه، فهمتي؟ ونفس le concept غير في كازا. Donc كاينين بزاف ديال les modèles. يعني ما غاديش يحتاج لك بزاف logistique et tout. دابا ملي قلتي هكا في بالي دابا les rencontres اللي كنديرو مع en collaboration مع l'Institut français ديال المغرب، سميتهم les Rencontres internationales de parkour. Normalement حيت le parkour c'est une discipline française، c'est une culture française، vient de la culture française، الاصل ديالها من فرنسا. يعني حتى l'institut français كي زعما كي تيعجبهم ولا تيقدروا انهم يدعموا شي شوية la communauté باش تزيد تكبر، زعما حيت it makes sense كي تنقولوا. تيحاولوا يفينونسيو لينا projet اللي كنديرو ensemble، كنديرو فيه لحد الان تنقدروا نديرو غير ثلاثة ديال المدن، درنا طنجه، كازا، مراكش. واحد العام درنا طنجه، الرباط، مراكش. تنديرو بحال قلتي هاد un trajet. فاش نكونوا في طنجه كنديرو des ateliers، تنديرو دراسة اما privée اما publique. Voilà. تنديرو un atelier، تنديرو مثلا اربعة الاقسام ولا اكثر، وكنديرو les rotations بيناتنا. كنديرو un atelier في l'institut français ولا حدا l'institut français، يعني public، اي واحد يقدر يجيب ولده صغير ولا يجي هو كبير نيت يدير l'inscription gratuite، ما تيخلصوا به حتى حاجة. بالنسبة لمراكش تنحاول صراحة الله باقي ما بديت نفيزي على اللي ما عمرهم داروا الباركور. تنحاول ندير داكشي علاش قدرت باش هادوك اللي كانوا يديروا الباركور غير يبقاو، باش هما يديروا passation ولا ديك الساعة حتى باش يكون الموديل، باش الا مشيت انا ندير les ateliers في الاحياء ولا شنو هو يقدروا تستافد حتى من l'expertise ديالهم، فهمتيني؟ يعني هي نقطة حسنه، يعني كتحاول انك تخلي حتى هما يستافدوا حتى هما. واحسن طريقه هي la responsabilité ديال هي تريسبونسابيليتي هذوك الناس. مثلا انا زعما تجيب واحد الفكرة، مثلا وتجيب un plan ونقولوا مثلا مراكش عندنا غادي نقسموها مثلا على اربعة، وكل واحد غادي يكون، وهذه الفكرة ديالنا وهذا هو الهدف ديالنا مثلا، وكل واحد غادي ياخذ مثلا واحد الجهه، وعندنا programme technique مثلا، ياك؟ ومثلا واحد programme technique اللي نخدموا عليه كاملين، وكل مثلا 3 mois مثلا غنديروا une rencontre كامله. نتجمعوا كامله، ويكون l'échange de compétences. وفي هاد l'idée هادي عاوتاني، يعني بلا les participants، الدراري اللي كيتعلموا ولا اللي كيتاكسبوزاو الباركور، تقدر تاخذ هادوك الدراري حتى هما وتونجاجي مثلا تدخل مع هاد les journées internationales de parkour، ويكونوا حتى هما ويتعلموا وياخذوا مكتسبات بحال هكا. وهذاك le modèle، هذاك le modèle تقدر dupliquer، هذاك le modèle تقدر يدوبليكا، واخا حتى الا ما كانش le كيفاش غادي نقولوا، حتى الا ما كانتش الحرفه. مثلا بغيتي تشوف مثلا نديرو هاد الموديل هذا، نديرو مثلا حنا كنقولوا قنيطره، ولكن قنيطره ما عندنا فيها حتى شي واحد كيدير الباركور. مثلا، okay. نقدروا نستعملوا مثلا des jeunes اللي passionnés بال parkour، ولا اساتذة ديال التربية البدنية اللي عندهم في هذه الفلسفة هذه، ولا un ancien gymnaste. Oui. Gymnaste jeune مثلا يقدر يدخل معنا، وبحال هكا كيجيو افكار، وبحال هكا كتولي كتكبر la communauté، فهمتيني؟ وهذيك التجمع اللي كنتي كدير مثلا au lieu اللي يبدا يدير مثلا في مراكش، تقدر ديرو au niveau régional، تقدر ديرو au niveau national. وبطبيعة الحال خاص يكون عاوتاني حتى واحد كيف ما كنقولوا un travail زعما hors terrain، يعني l'image، la crédibilité، la communication، زعما في ال social media ولا off social media، باش انك تفيديري اللي دوينا عليهم قبيله، هما دوك les fonds، يعني تجيب مستثمرين اللي يقدروا يواكبوا، لان هاد الناس هادو تاهم خصهم يتخلصوا. اللي غايدير معاك شي حاجة خصو يتخلص، حيت حنا دوينا عليها. واللي هو السؤال ديالي انايا، باش يعني الناس، حيت الطريقة في ال basket كاينين des anciens basketteurs مثلا، ما عندناش حنا العقلية في المغرب ديال give back، هذيك العقليه. مثلا انا استفدت، ال basket خرجني من هذا، غنبغي مثلا نرجع وندير شي حاجة فابور، فهمتيني؟ بنادم مقهور، بنادم عنده صافي تحدث تحيات. فهمتي؟ كيولي يشوفها من بعيد. Donc ولكن الا كانت كيشوفها مثلا comme une source de revenu مثلا اللي غادي تعاونو حتى هي بواحد الطريقه، يعني غير كتموتيفي، ما غاديش تخلق ليه شي حاجه، ولكن ما كيقول انا غادي على هاد اللعيبة هادي وغادي نخدم وغادي ما خاص كي تيقول لك ما خاصوش، ممكن يعيش بها، ولكن ما خاصوش يكون هذيك تيشوف كي تيسميوها كاع، تيشوف حدا نيفو. جهد نيفو، حدا نيفو، yes. هي ممكن تكون ال revenu اللي مخير surtout في les ateliers tout، ولكن خاصو ما يدخلهاش على الاول على هكا مثلا، ولا حتى لا تدخلها. خص تكون la passion. Voilà، الصبر، خاص الصبر. خص تكون la passion. بالنسبة لل deuxième question ديالك، هو شنو هما الافاق، ياك؟ نقدر نقول شنو هما الافاق ولا شنو هو يا ديك الافاق من الباركور لحد الان. حتى على ال international ما كاينش بزاف ديال اللي تنسميهم athlètes professionnels، يعني اللي تقدر يعيش من les compétitions et tout. ما لحد الان ما كايناش، ما نظنش، ما لحد الان ما كايناش. يعني الا بغينا نهضروا على ال sport خاصو يكون غير côté، فهمتي؟ ما كاينش pro athlète. كاين واحد المغربي، واحد الدري ولد وجده، champion du monde ديال Red Bull Art of Motion، واحد ال compétition كديرها Red Bull، الا فايتيها في سانتوريني، تديرها في السطوحه ديال سانتوريني. اي. واحد السطوحه بيضين. Red Bull c'est un bon sponsor اللي تقدر مثلا الناس ديال المغرب، حيت كي accompagner يو ال sport extrême بزاف. باقي ما داخلش، هو وصل حدانا، وصل لمصر، تونس، ولكن المغرب باقي Red Bull باقي ما زعما حتى في اي discipline ديال ال extrême ولا urbain باقي ما داخل. ما عرفتش comment ça marche. المهم كاين دري اللي دابا راه عايش في LA، هو الوقيله المغربي الوحيد، حتى ال niveau تبارك الله ديالو راه تعرفوه في العالم اكثر من تعرفوه الدراري في المغرب، سميتو ديدي علوي. هذا بطل العالم، واخا هو كاع بطل العالم ما عايش direct بال parcours. ما pro athlète. Yes، يعني كيبقاو الطرقه الاخرين اللي كاين الطريق ديال l'artistique، كاينين الدراري اللي كيديروا les spectacles، كاينين اللي كيديروا السيرك، دخلوا داروا formation ديال السيرك في l'École nationale de cirque في سلا، وداروا spécialités différentes، يعني تيديروا soit spécialité circassienne وكيزيدوا مع الباركور، يعني كيوليو في tout ce qui est spectacle. Plus que compétition. C'est de là. لا، بعيد على ال compétition. وكاين الطريق الاخرى هو اللي تقريبا غادي نقول لك الاغلبية اللي يقدروا، ما عرفتش اش نقول لك، يعيشوا منها، ولكن منهم نيت واحد البنت اكرام، هذه حتى هي من ال génération الاولين ديال البنات ديال الباركور من الرباط، هي بنت الرباط، اللي عايشه دابا الا ما خفت نكذب 100% من ال stunt، من ال cascade. D'accord. Cascade، la cascade، يعني ال double في السينما، خدامه في السينما، تدير ال doublure ديال les actrices، كدير ال cascade ديال في les films، فيه داكشي ديال هادو افاق ديال الناس اللي كيديروا الباركور، كيفاش يقدر انه يبقى شوية في ال domaine ولا يديروا مثلا on the side، مثلا doubleur ولا يديروا côté artistique. اما الطريق يا اما artistique، يعني spectacle، العروض، ولا stunt بحال هكا كي قلنا cascadeur السينما، ولا les ateliers. Les ateliers عاد بدات شوية les ateliers، يعني تتعطي les cours ولا كدير les workshops. D'accord. صراحة هادو هما les sources de revenus اللي Top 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 اخويا وسيم. Avec plaisir. اقسم بالله ما سخيناش، ولكن عرفتي شنو، سخيناش ولي الحديث بقية. بقية ان شاء الله، نديرو ان شاء الله شي part 2، ولا الا كان sujet، الا كان الدراري ولا شنو هو، نقدروا نطرقوا ليه. الله يحفظك، شكرا بزاف على قبول الدعوه. مرحبا بايوب، شكرا لك اخويا على الدعوه، concept زوين صراحة الله. انا fan ديال بحال les concepts، حيت صراحة الله تنبغي نتفرج شي contenu اللي كاين غير الحموضة وكاين غير نتمنى يلقى اقبال l'idée، وان شاء الله ان بالنسبة للناس اللي كيتفرجوا غادي ناخذوا des saisons، غادي نديروا des saisons مثلا غير باش نتيستيو شنو كيبغي المتلقي. مثلا la saison الاولى غادي نمشيو tout ce qui est sport، فهمتيني، sport، غادي نحاولوا نجيبوا كاع الدراري. انت عندك des recommandations، الناس اللي كتعرفهم في des domaines وحدين اخرين، soit ال kitesurfing ولا ال surf ولا العيب، اي حاجة ندويو فيها. ومن بعد غادي ندوزو عاوتاني tout ce qui، مثلا نقدروا ندوزو ال saison الثانية غنديرو immigration، ال saison الثالثة نقدروا نديرو مثلا transition ما بين طالب والخدمه، فهمتيني. كاين بزاف ديال الافكار اللي نقدروا بطبيعة الحال نشاطروا مع الناس، وكنتمناو هذا يكون استفاده على الناس وحدين اخرين، فهمتي. يعني اي واحد مثلا غادي intéressé بال parcours غادي يتعلم بزاف من هاد اللعيبة هادي، غادي يشوف شنو هما كاينين افاق، غيعرف بان l'Institut international ولا l'Institut français de Casablanca، ياك Institut français، Institut ديال المغرب وكازا مراكش. بزاف ديال الحوايج، هادشي اللي كاين. و كلمة اخيره. الله يحفظك، شكرا ابو ايوب على l'invitation، ça me fait plaisir. انا صراحة الله من الناس اللي كان ماشي كنحث ولا كنحاول نقول للدراري اللي ممارسين ولا اللي باغيين يمارسوا ما يبقاوش متبعين غير la performance. كاينين شي لعيبات اللي ضروري مهمين وعندهم دور كبير حتى على كتسمى longévité ولا زعما على long terme ديال la pratique اللي هو الهضره، فهمتي؟ ماشي ضروري تعلم غير تنقز وتعلم غير تقلب، ولكن خاصك تعرف شنو طاري، شنو l'histoire، منين جاي هذا الشيء، تعطي واحد القيمة لهذاك الشيء اللي كدير وكيخليك تمشي بعيد وت valoriser قدام ناس اخرين. وكما قلنا زعما تقدر كاع كي قلنا دير به من بعد حتى لا ما بقيتش بغيتي دير به la pratique، ولكن مثلا تكون عارف منين جاي وكيفاش وعلاش، يقدر يولي revenu ديالك ولا تقدر دير به بزاف د الحاجات. واحد عارف ماشي بحال واحد ما عارفش. Yes، وباش ما كانت partager اللي عرفتيها ولا اللي قدرتي عليها، باش ما كانت partager ها. انا تنحاول ن partager باش ما كان، حيت تنشوف هذا الشيء اللي مثلا ما عرفت كنقول لها الخير ديال ال parcours عليا ولا هاد الرياضة خلاتني نشوف شي ناس ونتلاقى شي ناس ونمشي لشي بلايص وما كرهتش، فهمتي، ندوزها لناس اخرين نقول لهم ها شنو هو، سيروا حتى نتوما راه يقدر يحل لكم بيبان ويحل لكم افاق. علاش لا؟ يقدر يكون يمشي علينا شي واحد حضر غير شي جملة ولا جوج. وهادشي كيف ان شاء الله في جميع الرياضات، يعني سواء ال parcours وهذا غتلقى بزاف ديال الناس عندهم قصص وحدين اخرين اللي الرياضات ولا l'activité اللي كانوا كيديروا كان يقدروا يكونوا قرا بعدوا على كيفاش نقولوا البلية ولا الحوايج الخايبه. Négativité Anyway، شكرا بزاف اخويا وسيم، نشوفوك ان شاء الله في شي part 2 ونشوفوا الناس اللي غيخليونا commentaire ات سواء في يوتيوب ولا في انستغرام بطبيعة الحال، ونديروا حلقة ثانيه. تحياتي، شكرا بزاف على الوقت ديالك. ان شاء الله، avec plaisir. شكرا اخويا ايوب، نهار مبروك. الله يوفقك. ان شاء الله. انا ساليت l'épisode ديالي، ولكن انا نتسنى les épisodes الجايين ان شاء الله باش ما الله يحفظك، الله يحفظك. الله يحفظك. السلام عليكم. شكرا جزيلا. الله. 1.